Ok. Donc, c'est une fraction. Il y a les fractions qui peuvent être traitées. Donc, je nous la question quand sur la racine parce qu'on va traiter une fraction. Donc, la première étape. Degré des polynômes. Ah, quand je degré ديال الفوقانيه والدغري ديال التحتانيه. الدغري ديال الفوقانيه x au carré هي 2 والدغري ديال التحتانيه شحال يكون كيساوي 3. غيكون 3 حيت قلنا لي بولينوم الا كانت عندك ان بولينوم فاكتوريزي كدير لا سوم ديال لي دوغري مثلا الدوغري ديال هذه هي 1 زائد الدوغري ديال هذه هي 1 زائد الدوغري ديال دونك هي 3 دونك 2 انفيريور ا 3 دونك هنا ما عنديش لا ديفيزيون انكلوديان اوكي اللي ماكتيفي الميكرو يحاول يحيدو كريمه داكور دونك ها هي ليطاب الاولى الي فيريفيي ليطاب الثانيه كنشوف كيو يعني هذا التحتاني واش الي ديجا فاكتوريزي ولا خصني نفاكتوريزي كيبان لي هنا بانه الي ديجا فاكتوريزي يعني كيتكتب على شكل دي برودوي دونك هذه ديجا بيان دونك اون فوا كيكون هاد جوج ديال الشروط كندوز نيشان على دوك ديكومبوزيسيون دونك عندي x moins 1 نصوبها بوحديتها x plus 2 x plus 1 اوكي هنا شنو كنلاحظ كو دي زيليمون ديال لي بروميير اسبيس دونك بروميير اسبيس كتذكير قلنا هما لي زيليمون كيكتبوا على شكل x ناقص الفا لا بويسونس n اوكي السكون اسبيس قلنا هما لي زيليمون كيكتبوا على شكل x au carré bêta x plus gamma à la puissance n avec delta négatif. Ok, donc هنايا هذا ساهل شي شويه حيت عندي غير des éléments du premier espèce. Donc la décomposition ديالها شنو كنديرو؟ يلاه شي واحد يفكرني. 1 sur x moins 1. كنديرو a على x moins 1 دونك هنا باش مزيان ما عندي لا او كاري لا والو دونك مزيانه زائد كونستانت على x plus 2 زائد كونستانت على x plus 1. Après, il faut chercher les constantes. Donc, بالنسبة ل A, شنو هي A؟ هذه غادي نسميها هي P de X، غادي باش نسميها ليا. Donc, شنو غادي تكون A؟ غتكون هي X moins 1 P de X و X est égal à 1. ياك عرفتي علاش كتبت هاد الكتابة؟ دونك هذا راه كوندونسيت داكشي اللي درنا في لاسيونس اللي فات، كوندونسيتو في هاد الكتابة هادي. يعني كنضرب كلشي في X ناقص 1 باش تبقى ليا غير A بوحديتها. دونك هنا باش مزيان ما عنديش لي دوغري. اوكي ما عنديش او كاري ولا اس 3 دونك لي كونستانت كامل خرجهم بهذا لا ميثود المشكله فاش كتكون عندك او كاري ولا اس 3 ديك الساعه خصك تشوف الصور تحسب الصور تقدر تحسب حتى الليميت دونك شنو تعطيني الا ضربت بي دي اكس في اكس موان 1 دونك ها هي هذه بي دي اكس ضربتها في اكس موان 1 وعوضت اكس ب 1 غتمشي لي هذا مع هذا وإلا عوضت اكس ب 1 شنو تجيك كتجيك واحد او كاري ولتحت تجيك واحد زائد جوج وهنايا واحد زائد واحد دونك 3 بجوج هي 6 دونك 1 على 6 1 على 6 داكوغ نضرب على هادشي سي بون كلشي فاهم هادي بالنسبه لبي كندير البي on va multiplier par x plus 2 et on remplace x par moins 2 اوكي غادي نملتيبلي كلشي في x plus 2 on remplace x par moins 2 باش يتانيلاو هادو دونك شنو غادي تجيني هنايا دونك نتوما غتحاولوا دابا ما عرفتو لا ميثود يعني نضربها معايا في x moins 2 غتمشي لي هادي مع هادي نمشيو غير بشويه بلاتي ندير غير الصوت حيت ما كتسمعكمش مزيان اللي كيهضر x واخا واحد الدقيقه على ما نشوف الصوت اوكي مازال ما عنديش الصوت شي واحد يهضر اوكي سي بون دابا وصلت داكوغ فين وصلنا دابا غادي نعوض قلنا اكس بموان 2 شنو تجيني الفوق غتجيني 4 لتحتها قلنا موان 2 موان 1 هي موان 3 هنا موان 2 بلس 1 هي موان 1 دونك موان 3 فوا موان 1 دونك غتجيني 4 sur 4 sur 3
4 sur 3. داكوغ. بالنسبه للسي واش كلشي بعدا فاهم هاد لا ميثود هادي ولا نديطايو؟ كلشي اليز مع هاد لا ميثود ولا نديطايو؟ غنكتب لكم اكس اوكي كلشي. دونك النقيطه ديال لي فراكسيون راسيونيل ولا جوج النقاط ديالهم ما خصنيش نديرها حيت ساهلين. غندوز للسي. دونك السي شنو غادي ندير؟ بما ان السي عندي من تحتها اكس بلس 1 غادي نضرب كلشي في اكس بلس 1 ونعوض اكس بموان 1. نضرب كلشي في اكس بلس 1 يعني نضرب بي دو اكس ديالي نضرب في اكس بلس 1 ونعوض اكس بموان 1 باش يتانيلا هذا. دونك شنو تجيني عاوتاني الا ضربتي كلشي في اكس بلس 1 غتمشي لك هادي مع هادي ولا عوضتي اكس بموان 1 دونك تجيك 1. هنا عندي موان 1 موان 1 هي موان 2. هنا عندي موان 1 بلس 1 هي 1 دونك تجيني موان 1 دومي. دونك اون فوا كنلقى لي كونستون ديالي كنرجع نعوض بي دو اكس دابا. دونك بي دو اكس عندنا جوج ديال الكتابات. اوكي دونك هذا هو الغرض ديال لا ديكومبوزيسيون. نكتبها انا كتهمني هذه الكتابه هذه الشكل صوم. اما هذه صعيب نحسب الانتيغرال ديالها. هذه اللي سهله الانتيغرال ديالها. اوكي ديكو داكوغ. دونك بي دو اكس ديالي شنو هي؟ هي قلنا قلنا هي 1 على 6 دونك هي 1 على 6 1 sur x moins 1 زائد شنو قلتي؟ x plus 1 وزائد سي على x plus 1 يعني ناقص 1 على 2 على x plus 1. هنا راه درت شي غلط. هنا بليس جايه وي سي بون. دونك هذه هي الكتابه الجديده ديال بي دو اكس. اذا شنو هو الانتيغرال اللي كنقلب عليه؟ هو هذا الانتيغرال هذا. دونك دابا الانتيغرال ولا ساهل كود ديال لوغاريتم. دونك 1 sur x moins 1 دونك يمكن لكم تكتبوها هي x ناقص 1 بريم على x ناقص 1 دونك سي لوغاريتم ديال x moins 1. بيان سور هنايا انا كنحسب البريميتيف ابري لانتيغرال راه ساهل. هنايا شنو تجيني عاوتاني 4 على 3 دونك حتى هنايا راه هي x بلس 2 بريم مقسوم على x بلس 2 دونك هي اللوغاريتم ديال x بلس 2 وهذه موان 1 دومي عاوتاني اللوغاريتم ديال x بلس 1. دونك هذا هو الانتيغرال علاش كنقلب. سي بون. حاولوا تصوبوا لي هذه عطيني لا كونستونت اللي غادي تلقاو. دونك هذه خدمه ديالكم. ضربت لكم ليدي اول حاجه كنحط بي دو اكس هي 1 sur x plus 1 au carré x moins 2. خلاص الدوغري ديال الفوقانيه صغر من الدوغري ديال التحتانيه دونك ما غاديش ندوز من لا ديفيزيون اكيديه ندوز نيشان ندير ديكومبوزيسيون. يلا هند عندك الميكرو خدام مستعين؟ يلا الهند عادي ماشي مشكل غير دوموند رياكتيفاسيون. اوكي داكوغ. ندوزو شي واحد اخر مسرع عادي اللي ما عرفتش يقول ما عرفتش وصافي ما كاينش حتى ماشي. هاجر Sur نديرو égal à A sur x plus 1 plus bx على x plus 1 plus b sur x plus 1 au carré très bien. ما نسيتيش au carré زائد plus cx sur x moins 2. اذا هنا خصني نحضي ما يمكنليش نخرجها بهذيك الماده اللي درت الفوق. علاش؟ حيت الا ضربتي هنايا في x plus 1 وضربتي هادشي كامل في x plus 1 وعوضتي x بموان 1 فهمت شنو وقع لك؟ تختزل لك وحده مع وحده. هنا تجيك موان 1 غتبقى لك واحد x plus 1 هنا ياك لتحت ولا عوضتي x بموان 1 تجيك واحد على 0
دونك هاد لا ميثود ما صالحاش بالنسبه ل A، صالحه بالنسبه ل B. دونك ديما كتكون صالحه في الدوغري الكبير. مثلا كانت عندك هنايا x بلس 1 او كاري، دونك هاد لا ميثود يمكن لك تخرج بها غير B، حيت هي اللي متحسب منها x بلس 1 او كاري. سي خلاص بوحديتها هذيك يمكن لها تخرج. دونك A غادي نخليها هي التاليه. كلشي عارف علاش ما تخرجش A، علاش ما يمكنليش نستعمل لا ميثود باش نخرجها. عندنا زيرو في المقام. اوكي، حيت عندي تبقى ليا واحد لانفيني، ما يمكنليش نخرج A نستعمل لي ليميت ابري. يلا نبدا بي. دونك بي حتى هي نكتبها له نيشان الا كنت كنعرف. قلنا بي شنو هي؟ غنضرب بي دو اكس ديالي اكس زائد واحد او كاري. وشنو غادي ندير؟ غادي نعوض اكس باش بناقص واحد. دونك الا ضربتي هنايا في اكس بلس 1 نديرها لكم محمر، الا ضربتي هنايا في اكس بلس 1 او كاري، دابا هذا تختزل كامل. ولا عوضتي اكس بوان 1 شنو تجيك واحد على موان 1 موان 2 اللي هي موان 1 سور 3. وإلا ضربتي هنايا كلشي في اكس بلس 1، حيت كنا اللي درت هنا خصني نديرو هنايا. إلا ضربتي هنا كلشي في اكس بلس 1 او كاري، ضربتي هنا في اكس بلس 1، علاش كتعطيني بي؟ على حيت إلا ضربتي هادشي كامل عاوتاني في اكس بلس 1 او كاري، هنا غادي تختزل كتبقى لك غير بي. هنا إلا ضربتي وعوضتي اكس بموان 1 شنو تجيك هنايا؟ غتجيك إلا عوضتي اكس بموان 1، حيت هنا راه خصني نعوض اكس بموان 1، غتجيك سي في زيرو. دونك هذا زيرو، وهنا تجيك حتى هي ا في زيرو، حيت تختزل لك وحده وتبقى لك وحده الفوق، غتجيك ا في زيرو اللي هي زيرو. دونك في هذا الشاطر يبقى لك بي هو اللي درتو هنايا. اوكي، دونك هاد بي راه اون فيت راه درت هاد العمليات كاملين بويسك درناهم في الكور، دونك مابقاش نعاودهم حيت كياخذوا شويه الوقت. داكور، دونك قلنا موان 1 سور 3. اوكي، غندوز دابا السي حتى هي ما فيهاش مشكل. غنضرب كلشي في اكس ناقص جوج ونعوض اكس بجوج. دونك شنو غادي تجيني عوضتي اكس بجوج؟ خلاص هذا تختزل حيت الطرف في اكس ناقص جوج الفوقها يمشي لك. وهنا عوضتي اكس بجوج يجيك واحد على 9. اوكي، وإلا بغيت دابا شنو كندير؟ قلت لكم هذيك المره فاش كيبقى لك غير كونستونط وحده كتدير التعويض، كتحسب بي دو صفر مثلا. ولا بلاتي شنو قلنا؟ كانت عندي هنا اكس ناقص جوج. مثلا انا غادي نشوف شي نقطه اللي سهله، مثلا بي ديال صفر. الا حسبتي بي دو زيرو، بي دو زيرو غتجيك هي واحد على زيرو زائد واحد او كاري اللي هي واحد على زيرو ناقص جوج، دونك هي موان زان دومي. ولا عوضتي عاوتاني هنا اكس بالزيرو، حيت هنا عوضت بالزيرو حتى انا خصني نعوض بالزيرو، شنو يجيك؟ يجيك ا مقسوم على واحد زائد بي مقسوم على واحد زائد سي على ناقص واحد. انا ديجا كنعرف بي و سي، دونك يمكن لي نعوضهم ونخرج ا ديالي. اذا شحال كتساوي؟ كتساوي موان زان دومي موان بي بلس سي، دونك هي موان زان دومي موان موان 3، دونك هي بلس 1 تيار هادي بلس سي يعني بلس 1 sur 9. دونك نضرب هنا في 3 نضرب هنا في 3 هادي تجيني موان زان دومي. هنايا 3 زائد 1 دونك 4 sur 9. وهنايا نوحد المقامات عاوتاني تجيني ناقص 9 زائد 8 اللي هي ناقص 1 على 18. اوكي، دونك نتمنى نكون ما درتش شي فاصلة تما. عاودوا معايا الكالكول. دونك جو بونس درت شي فوت، راه درت شي فوت بلاتي. هي ناقص واحد. اوكي، دونك راه درنا زقلنا شي حاجه تما. دي هي سا ديبون عاوتاني بي سي. اوكي، هي اوكي، دونك هذه صحيحه. خلاص سي حتى هي صحيحه. هنايا نعاودو هادي، عاودو معايا التاليه كاع. كنت درنا شي فوت ديال الكالكول. اوكي، قلنا ندير نحسبو الصور. اختارينا بي دو زيرو ياك؟ دونك بي دو زيرو إلا عوضت بالزيرو شنو تجيني؟
دونك تجيني 1 او كاري 1 ناقص 2 قلنا لا 0 ناقص 2 هي ناقص 2 دونك ناقص 1 على 2 دونك هذه صحيحه. اوكي دونك هذه مشات هذه صحيحه. من هذا الطرف قلنا غادي نعوض اكس بالزيرو تجيني ا ها هي زائد بي 0 ناقص 2 وي هنا فين درنا لا فوت هنا راه عندي ناقص 2 ياك هنا راه عندي ناقص 2 حيت عوضت اكس بالزيرو ماشي بواحد. اوكي دونك حتى باقي هادشي كامل غادي يكون غلط. داكوغ دونك هنا اذا ا شحال تكون كتساوي قلنا هي موان 1/2 موان بي هنا تجيني بلس سي سور 2 دونك هي موان 1/2 بي قلنا هي ناقص 1 على 3 مع ناقص تجيني زائد 1 على 3 والسي قلنا هي 1 على 9 مع 2 دونك 1 على 18. اوكي دونك هنايا غادي نحاول واحد المقامات نعدها شي شويه دونك هنا تجيني موان نديرو 6 3 دونك نوحد المقامات ب6 بعدا ومن بعد نوحد مع 18 دونك شنو تجيني هنايا تجيني زائد 2 على 6 زائد 1 على 18. اوكي دونك ناقص 3 هي ناقص 1 على 6 زائد 1 على 18 نضرب هنايا بجوج وهنايا بجوج دونك شنو تجيني 6 في 3 نضرب هنايا في 3 دونك ناقص 3 زائد 1 اللي هي موان 2 اللي هي موان 1 sur 9. سي بون دونك هذه هي ا ديالي. دونك اون فوا لقيت ا و بي و سي كنجي لهنا وكنعوضهم. دونك ا قلنا هي ناقص 1 على 9 1 sur x plus 1 زائد بي هي فيها الموان دونك ناقص 1 على 3 على x plus 1 au carré زائد سي على x moins 2. دونك انا الغرض ديالي هو نحسب لانتيغرال هنايا دونك لانتيغرال هنايا دونك لانتيغرال هنايا لانتيغرال هنايا ولانتيغرال هنايا خلاص هذا لوغاريتم وهذا لوغاريتم وهذا فونكسيون ديال الاو كاري ديال الاس ان. اوكي دونك هادو لانتيغرال معروفين. سي بون دونك اون فان دو كونت غادي تلقاوها لانتيغرال ديال اي est égal à 1 tiers 1 sur x plus 1 زائد اللوغاريتم اولا 1 sur 9. اللوغاريتم كنعرفو يمكن لي نكتبو الا كانت عندي لوغ ا ناقص لوغ بي يمكن لي نجمعهم بجوج في تجيني x موان 2 على x بلس 1. بيان سور انا نزيد واحد لا كونستانت ديال لانتيغراسيون. سي بون كاين شي سؤال في هاد الجوج؟ سي بون متفاهمين مع لي هادو مع هاد لي فراكسيون؟ واش ندوزو شي حاجه جديده؟ وي مسيو. اوكي كلشي مزيان. داكور نشوفو دابا إلا كانت وي عندنا شي بروبليم عندها دلتا نول غادي يكون بتعطينا إيكال إكس موان داك لو سوليسيون اللي كاين أو كاري الا كانت عندي دلتا إيكال زيرو. دلتا ايت ايكال زيرو وي هذيك الساعه راه كتكون دونك فاش كتكون عندك مثلا عندك بولينوم ديال دوزيام دوغري مثلا اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 1 دونك هذه اللي حسبتيها دلتا تكون زيرو. دونك هذه راه اون فيت راه بروميير اسبيس غير مخبعه راه هي اكس بلس 1 او كاري. ولكن فاش كتكون دلتا نيجاتيف هذه اللي ما يمكنليش نفاكتوريزيها ما يمكنليش نكتب على شكل برودوي. فاش يكون دلتا نيجاتيف بيان سور كنهضر عليه في ار خدامين في ار ما خدامينش في سي. اوكي لي زانتيغرال اللي كنحسبوها انا راه كنحسبوهم في ار. اما الا كانت عندك دلتا نيجاتيف ما يمكنليش تكتبها على شكل مسطبقه عامه ولا على شكل برودوي. دونك هادشي علاش لا ديكومبوزيسيون فاش كتكون عندي مثلا اكس او كاري بلس اكس
plus 1 مثلا au carré fois x moins 1 يتكون عطيوني ديكومبوزيسيون غير لي كونستانت من بعد دابا عرفتوا كيفاش كنحددوا لي كونستانت عطيوني غير لا ديكومبوزيسيون دونك اول حاجه هنا كتبان لي واحد البولينوم ديال الدوزيام دوغري الدلتا ديال هذه راه نيجاتيف دونك هنا كنحبس كنمشي نيشان كنحط لا ديكومبوزيسيون ديالها لان هذه كديكومبوزا على هذا الشكل هي ا اكس بلس بي مقسومه على اكس او كاري بلس اكس بلس 1 زائد ياش زائد سي اكس بلس دي خصني حتى نوصل او كاري هنايا x au carré plus x plus 1 au carré وهذه بروميير اسبيس غادي نكتبها زائد e على x moins 1 سي بون اما الا كانت كما قلت لك راه بولينوم مثلا درنا هاد ليكزومبل مثلا عندي x au carré ناقص x هنا b au carré ناقص 1 ياك عندي بحال هكا x moins 1 au carré بغيت نديكومبوزي هذه هنا فاش كتكون عندك بولينوم دوزيام دوغري قلنا كنحسبوا الدلتا كتبان لي الدلتا هي 4 ناقص 4 ناقص 1 دونك هنا الدلتا مالو هو 5 الي بوزيتيف دونك اون فيت هاد اكس ما كنمشيش نيشان نكتبها هي ا اكس زائد بي مقسوم على اكس او كاري خصني نحضي هنا بما ان الدلتا ديالها بوزيتيف غنعاود شنو كنعرف في لي بولينوم فاش يكون دلتا بوزيتيف مثلا هاد اكس او كاري ناقص اكس ناقص 1 كيفاش يمكن لي نكتبها خرجوا هادو في المعادلات ديال الدرجه الثانيه اي معادله ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي الا كان الدلتا ديالها بوزيتيف راه يمكن لي نكتبها على هذا الشكل اكس ناقص اكس 1 اكس ناقص اكس 2 و اكس 1 و اكس 2 هما لي سوليسيون ديالها يعني هاد اكس او كاري ناقص اكس راه يمكن لي نكتب على شكل واحد في اكس ناقص دونك هنا اكس 1 كنحسبو دونك هو ناقص بي اللي هو واحد ناقص جذر دلتا مقسوم على جوج و اكس 2 هو واحد زائد جذر دلتا على جوج دونك يمكن لي نكتبها دونك انا هذه واخا دوزيام دوغري انا كتبت على شكل برودوي ديال البروميير اسبيس دونك هي اكس ناقص 1 جذر 5 على جوج عامل اكس ناقص 1 زائد جذر 5 على جوج دونك هذا ناقص علينا جذر 5 شويه معقد سي بون دونك شنو كندير كنجي نعوضها عاوتاني هنا كنعاود نكتب هذه كنعاود نكتبها قلنا هي اكس دونك هذا سميوها ا اكس ناقص ا اكس ناقص بي اكس ناقص 1 او كاري ودابا كنسول راسي دابا واش عندي غير دي زيليمون بروميير اسبيس ولا ما عنديش دونك هنا راه عندي غير دي زيليمون بروميير اسبيس غنكتبها اكس كونستانت على اكس ناقص ا زائد كونستانت على اكس ناقص بي زائد كونستانت على اكس ناقص 1 زائد كونستانت على اكس ناقص 1 او كاري هنا ما عنديش سي اكس او اكس بحال هذا الشكل هذا ما عنديش ا اكس زائد بي اوكي دونك هادشي علاش الحاله اللي كندرسو خصني نحدي مع الدلتا الا كان دلتا بوزيتيف اون فيت هذيك البولينوم ديال الدوزيام دوغري راه يمكن لي نزيد نفاكتوريزي راه ماشي ايريديكتيبل راه ريديكتيبل شنو هما لي بولينوم اللي ايريديكتيبل في ار هما لي بولينوم ديال الدوزيام دوغري اللي ديتا ديالهم نيجاتيف هادو اللي ما يمكنليش نزيد نبسطهم صافي راه ديجا هذيك هي التالي ديالهم اوكي سي بون وي ميسي سي اوكي نزيدو بلاتي فين هو اوكي كنت باغي ندوز شي وحده جديده intégration اوكي دابا غادي ندوزو l'intégration des fonctions trigonométriques اوكي دونك حتى هاد لي فونكسيون مهمين بزاف غنطيح فيهم بزاف التمارين اوكي intégration des fonctions دونك نتوما ما تعولوش غير على التمرينات اللي كنديرو هنايا خصكم تخدموا في كتوبه اوكي دونك بغيت نحسب دابا لانتيغرال ديال هاد لا فورم هادي دونك لا فورم ديال اللي بغيت نحسب لها لانتيغرال هي فاش كتكون عندي اي اللي هو لانتيغرال ديال واحد البولينوم ميم فيهاش لي اكس فيها لي سينوس اكس ولي كوسينوس اكس اوكي ديد اكس دونك الا ما كانتش فراكسيون يعني كانت عندي غير بولينوم دونك هاد البولينوم يمكن لي نكتبها على شكل لا سوم ديال او لانتيغرال غتبقى نطيح في هاد لا فورم هادي سينوس في الكوسينوس sinus à la puissance Q, مثلا cosinus à la puissance P dx, avec P et Q bien sûr appartiennent à L. Ok, donc فاش يكون عندي هذيك خصني نعقل دونك نتوما حاولوا دريت ريزومي هذا الشيء عندي ثلاثه ديال الحالات الا كانت غنمشي للسينوس كنبدا بالسينوس
sinus دونك هنا ندير بي حسن هنا كيو نبدا بي وهنا كيو دونك الا كانت بي امبير اوكي غير كتشوف غير بي دونك كنشوف غير اللي فوق السينوس بي كانت امبير كتدير شونجمون دو فاريابل وكيخرج لك لانتيغرال ساهل اوكي كانت بي او لا كيو اللي في هذه الحاله اللي امبير يعني اللي فوق الكوسينوس كنوضع يو تيغال ا سينوس اكس وإلا كانت بي دونك بي et Q sont impairs. إلا كانوا بجوج بهم امبير هذيك الساعه عندك الحق سواء غادي توضع يو تيغال كوز دونك عندك الحق تخدم باش ما بغيتي سواء يو تيغال كوز سواء يو تيغال ويمكن لك كاع تستعمل الكوسينوس ديال جوج اكس هذا كيخرج ليا كيحسب ليا انتيغرال. الحاله اللي بقات لي الرابعه هي الا كانت كيو اي بي سون بير بجوج بهم مزوجين دونك هنايا كنستعملوا اون لينياريز دونك كنديروا لا لينياريزاسيون اون بوغا دونك هنا ما تنساش هذه راه بولينوم ماشي غاسين يعني لا غاسين لا والو غير بولينوم اوكي هذه راه بولينوم اللي فيها غير لي كوس ولي سين دونك كنلينياريزي وعاد كندير لا بريميتيف نديرو دي زيكزامبل دونك اول اكزامبل اي 1 دونك هذا اون فيت راه كور وفي نفس الوقت تمام عندي سينوس 3 اكس كوسينوس كاري اكس ديد اكس دونك هنا شنو عندي هنا عندي امبير اللي فوق السينوس الى امبير دونك يمكن لي نوضع يو تيغال ا كوس اكس اوكي دونك الا وضعت يو تيغال ا كوس اكس شنو هو ديد يو شنو هو الديريفي ديال كوس كوس هو موان سينوس اكس ديد اكس اوكي يلا شنو غادي نزيد غادي نعوض دونك كنعوض شنو تجيني هنايا بي 1 est égal هنا يمكن لي ندير دونك غادي نحاول بعدا هاد السينوس اوس 3 نردها هي السينوس او كاري قبل ما ندير هاد الشونجمون سينوس دو اكس في الكوسينوس او كاري ديد اكس راه بانت لكم ليدي دونك كنحاول نعزل السينوس حيت من بعد عندي هنا واحد السينوس ديد اكس دونك انا بينتو السينوس اكس ديد اكس خصني نزيد واحد الموا زيد وشنو هي السينوس او كاري السينوس او كاري غادي نحاول نكتبها اون فونكسيون ديال الكوسينوس دونك هي واحد ناقص كوسينوس او كاري فوا الكوسينوس او كاري فوا قلنا السينوس اكس ديد اكس نزيد هنا واحد الموا نزيد واحد الموا هنايا دونك دابا غادي نبوزي الفاريابل ديالي نبوزي يو اذا شنو غادي تجيني موا 1 موان يو او كاري كوس او كاري هي اي او كاري ياك وشنو هي ناقص سينوس اكس ديد اكس هي ديد يو وهذا كنعرفوا هذا بولينوم سهله يعني هي اي او كاري ناقص اي اس 4 ديد يو اللي هي اي اس 3 دونك هنا واحد الموا على برا موان يو على بيسونس 4 على 4 بلس اون كونستانت دانتيغراسيون 5 هنا على 5 5 على 5 اوكي وابري كنعاود نرجع الفاريابل ديالي دونك يو شنو هو قلنا هو الكوسينوس دونك تجيني ناقص كوسينوس اكس على بيسونس 3 على 3 ناقص كوسينوس اكس على بيسونس 5 على 5 بلس اون كونستانت سي بون بلاتي هنا شنو وضعت يو بلاتي هنا قلنا يو تيغال اكو هنا بجوج بهم كيخرجوا درت هنايا بلاتي قلنا إلا تبعنا الحالات اللي درنا هنايا قلنا إلا كانت بي امبير اوكي يعني اللي فوق الكوسينوس اللي امبير دونك حتى هنا الشونجمون إلا درت الاخر ما كاينش مشكل ياك إلا عوضتي بإمكانك دير هنا السينوس هاد الكوس او كاري شنو هو كوس او كاري راه هو واحد ناقص سينوس او كاري دونك حتى إلا درتي العكس غادي طيح يعني نفس سي بون إلا عطاني مثلا اي 3 اي ديغال السينوس 3 ديال اكس هو الكوسينوس اكس ديد اكس
اوكي دونك انا دابا في اين حاله عندي بير ان بير بجوج بيهم ان بير. قلنا فاش يكونوا بجوج بيهم ان بير يمكن لي ندير اللي بغيت هنايا. اوكي اولا هنايا هنايا شويه دونك هنايا شويه سهله نورمالمون. غادي نحاول نبين سينوس او كاري. ها هو سينوس او كاري د اكس كوسينوس اكس سينوس د اكس ياك. دونك سينوس د اكس سينوس او كاري هي سينوس على بيسونس 3. اوكي دونك غندير هذاك الشونجمون دو فاريابل اللي هضرنا عليه الفوق. شنو قلنا يو هنا عندي لو شوا كما قلت لكم سوا تختاروا سينوس اكس دونك دي د يو غيكون هو كوسينوس اكس دي د اكس. اوكي دونك هاد كوسينوس اكس دي د اكس راه هو دي د يو. اوكي اذا شنو غادي يجيني هاد لانتيغرال هذا؟ قلنا سينوس نخلي السينوس على بيسونس 3 نخلي السينوس على بيسونس 3. اوكي دونك شنو غادي تجيني؟ غتجيني يو على بيسونس 3 فوا دي دو اللي هي يو على بيسونس 4 مقسوم على 4 بلس اون كونستون. ونعاود نرجع عاوتاني نعوض. داكوغ نديرو دابا الحاله ديال بجوج بيهم ان بير. بجوج بيهم بير مثلا عطاني سينوس او كاري ديال اكس كوسينوس او كاري ديال اكس. دونك هنا كنا قلت لكم قبيلات بان او لينياريز كنديرو لا لينياريزاسيون. اذا شنو كنعرف انا على الكوسينوس الا بغيت نكتبو لينياريزي؟ شكون اللي عقل على لي فورمول؟ دونك اون فيت غنحاول نكتبها بحال هكا باش نبين لكم لا فورمول. هادشي كامل او كاري فوا دي د اكس الا ضربتي هنايا في جوج وقسمتيه هنايا على 4 بحال ما درت والو. وشنو هي جوج كوس اكس سينوس اكس؟ دونك كتجي هنا 1 سور 4. كنعرف هاد جوج سينوس اكس راه هي شكون اللي عقل على هاد الفورمول؟ راه هي سينوس او كاري سينوس او كاري ديال جوج اكس. وشنو هي سينوس او كاري ديال جوج اكس عاوتاني؟ دونك هنا راه خدمت غير هاد لا فورمول. خدمت بان سينوس او كاري ديال جوج اكس راه هي جوج في الكوسينوس سينوس. وشنو كنعرف على السينوس عاوتاني؟ سينوس او كاري ديال واحد اكس راه هي واحد ناقص كوسينوس جوج اكس مقسوم على جوج. مقسومه على جوج. اوكي دونك شنو هي السينوس او كاري ديال دابا ديال جوج اكس؟ هي درت هنايا جوج اكس هنا راه خصني نكتب 4 اكس. دونك كتجيني 1 على 4 لانتيغرال ديال 1 ناقص كوسينوس ديال 4 اكس مقسوم على جوج وهادشي كامل دي اكس. خلاص هاد لانتيغرال راه كنعرفو لانتيغرال ديال 1 على جوج دونك خصني نقسمو تجيني 1 سور 4 لانتيغرال ديال 1 على جوج دي اكس ناقص هاد واحد 1 سور 4 عليهم كاملين ناقص الكوسينوس ديال 4 اكس وهاديك 1 على جوج نجيبها لهنا دي اكس. شنو هو الانتيغرال ديال كوسينوس ا اكس؟ هو 1 سور ا سينوس ديال ا اكس. سي بون حيت الان واش غادي معايا؟ خلاص لانتيغرال ديال 1 دومي يعني ديال كونستانت هو 1 دومي اكس وهاد الكوسينوس غنكتبوه هو سينوس 4 اكس مقسوم على 4. غنحط لكم هذوك لي فورمول اللي كنحتاجو غالبا فاش كنبغي نحسب هاد لي زانتيغرال هادو. كما قلت لكم كنحتاج 3 ديال لي فورمول وكنحتاج هذوك لي فورمول اللي كتعرف فاش كتكون عندك السينوس ديال بي والكوسينوس ديال كيو. هادي راه هي 1 دومي سينوس ديال لا سوم ناقص اولا زائد سينوس ديال بي موان. اوكي فاش كتكون عندك السينوس ديال بي دونك هنا ندير بي كيو دونك سينوس دابا في السينوس تحط لي بي مع كيو هادي كتكون 1 دومي. هنا كتكون عندي الكوسينوس ديال لا ديفيرونس بي موان كيو موان الكوسينوس ديال لا سوم بي بلس كيو.
والحاله الثالثه هي فاش كتكون عندك كوسينوس ديال بي كوسينوس ديال كيو. دونك هنا كيكون 1 دومي كوسينوس بي بلس كيو بلس كوسينوس بي موان كيو. دونك الثلاثه ديال لي فورمول خلاص نتوما كتعرفوا العكس ديالهم، يعني فاش يكون عندك كوسينوس ديال ا بلس بي دونك هذا كيكون كوس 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 ا كوس بي موان سينوس ا سينوس بي. اوكي عاوتاني السينوس دونك هذا كتعرفوهم بلا ما نديرو. دونك هادشي غالبا ما كنحتاج فاش كنبغي نحسب هاد السينوس كنحتاج هادو. دابا غادي ندوز للحويجه اللي مهمه بزاف اللي هي فاش كيعطيك فراكسيون فيها الكوسينوس والسينوس. اوكي دابا غادي نشوف فاش كيعطيني اون فراكسيون، يعني فراكسيون فراكسيون راسيونيل، هادي اللي تركزوا معايا شويه، en sinus x et cosinus x. D'accord. Donc, فاش كيعطيني فراكسيون يعني في هاد لا فورم هادي فاش كيعطيني لانتيغرال ديال اون فراكسيون ديال سينوس، هنا الشونجمون دو فاريابل مهم بزاف. لا ميثود جينيرال دونك نعطيكم لا ميثود جينيرال اللي ديما خدامه ما تقدر تكون طويله شي بعض المرات. لا ميثود جينيرال هي كنحط هاد الشونجمون دو فاريابل هذا توجور خدام طونجونت ديال اكس سور 2. دونك الا اعتبرت دونك الا بغيت نخرج اكس من هنا دونك شنو تجيني اكس؟ تجيني هي جوج فوا لارك طونجونت ديال تي. متفقين؟ هنايا درت الداله العكسيه وخرجت الاكس حيت غادي نحتاج ديد اكس. اذا شنو هي ديد اكس؟ الا درتي الديفيرونسيال هنا تجيك جوج. شنو هو الديفيرونسيال ديال لارك طونجونت؟ قلنا هو دي تي على 1 بلس الديريفي ديال لارك طونجونت هي 1 سور 1 بلس تي او كاري. دونك هنا لقيت ليكسبرسيون ديال ديد اكس. دونك هذا بقى نحتاجها ديما هاد الدو على حيت توجور عندي في لانتيغرال كتكون عندي ديد اكس. سي بون. دابا شنو خصني نقلب؟ خصني نقلب على الكوسينوس بدلاله هاد تي هادي والسينوس تا هو بدلاله تي. دونك شنو عندي؟ دونك سينوس دو اكس غادي نديمونطريو عليه خلاص هو جوج تي. دونك دابا نشوفو الديمونستراسيون جوج تي على 1 بلس تي او كاري. اوكي خلاص الكوسينوس دو اكس يكون هو 1 موان تي او كاري على 1 بلس تي او كاري. بيان سور الا درتي مع جوج العلاقات حسبتي طونجونت دو اكس درتي الكوس على السينوس على الكوسينوس تخرج لك 1 بلس تي او كاري هذيك هي جوج تي على 1 بلس 1 موان تي او كاري غتبقى لك 1 موان تي او كاري. اوكي دونك فاش نشوف فراكسيون فيها السينوس والكوسينوس خصني نعوضها نحط هاد الشونجمون دو فاريابل هذا كنحط هاد الشونجمون دو فاريابل و ابري كنعوض السينوس بهاد القيمه والكوسينوس بهاد القيمه والطونجون بهاد القيمه. نديرو اكزومبل باش نفهمو مزيان. دونك اكزومبل يلا حاولوا تصوبوا لي نتوما تحركوا شي شويه. سينوس اكس مقسومه على 1 بلس كوسينوس اكس. دونك هذه راه سيت اون فراكسيون ياك بحال عندك بولينوم فيها لي سينوس الفوق وعندك بولينوم فيها الكوسينوس لتحت دي اكس. يلا شنو غادي ندير؟ بيان سور انايا اكس ديفيرون باش ما نطيحوش في شي مشكل. اكس ديفيرون ديال 2 كا بلس 1 بي باش ما يتانجاش هذاك الشيء اللي تحت وكا ابارتيان ا زيرو. اوكي يلا شكون اللي يحاول يصوبوها عاد ندوزو الكوريكسيون. واش فهمتوا هاد الشونجمون؟ هذه لا ميثود جينيرال كما قلت لكم هذه توجور خدام. غير تشوف السينوس عندك شي بولينوم فيها لي سينوس الفوق وشي بولينوم عندك فيها الكوسينوس والسينوس اللي تحت كتفكر في هاد الشونجمون دو فاريابل. ابري غادي نشوفوا واحد لي ريغل ديال بيوش اللي كيزيدوا يسهلوا عليا الامور، مي هذه هي لا ميثود جينيرال. يلا اللي صوب يقولها لي ولا نصوب معكم. هذه هي الاولى. دونك هذه كلمه دابا عرفتوا هاد لي شونجمون نحطهم. دونك عندي السينوس باش نعوضها بجوج تي على 1 بلس تي او كاري 1 بلس الكوسينوس باش نعوضها 1 موان تي او كاري
على 1 بلس تي او كاري. دونك هاد السينوس والكوسينوس نكونوا عارفين الاخر بلا ما تعاود ديمونطريوها. يعني سينوس اكس بدلاله هاد الطونجونت خصني نكون كنعرف هاد لا فورمولا. بيان سور شويه طوالي الا كنتي حافظهم مزيان. وشنو هو ديت اكس؟ قلنا ديت اكس هو اللي حسبته هنايا، هو جوج فوا دي تي على 1 بلس تي او كاري. من بعد غادي نطيح فراكسيون اللي كنعرف، فراكسيون عاديه. دونك خصني ندير لا ديكومبوزيسيون. يلا سير الفوق شنو تجيني جوج تي على 1 بلس تي او كاري، وتحت شنو تجيني 1 بلس تي او كاري بلس 1 موان تي او كاري على 1 بلس تي او كاري. وهنايا غادي تجيني جوج دي تي مقسومه على 1 بلس تي او كاري. دونك هذا يمشي لي مع هذا، هذا يمشي لي مع هذا. واحد جوج هنايا ما نخرجوهاش دابا باش تبقى ليا. دونك شنو تبقى ليا من بعد؟ تجيني جوج تي مقسومه على جوج ياك، وهنايا تبقى ليا جوج دي تي على 1 بلس تي او كاري. دونك هذه مشات ليا. الوغ تجيني هنا جوج تخرج من الانتيغرال، غتبقى ليا دي تي على 1 بلس تي او كاري. وشنو هو الانتيغرال ديال دي تي على 1 بلس تي او كاري؟ لا بلاتي نورمالمون عندي شي تي، عندي تي هنا، عندي تي، ها هو التي مازال ليها التي هذا. دونك هنايا غنطيح في هذوك الحالات اللي كنا كنهضروا عليهم شحال هادي. دونك هنا شنو كتعطي؟ عندي بولينوم الفوق الدوغري ديالها قل من الدوغري اللي تحت منها بواحد. دونك هنا فاش خصني نفكر؟ خصني نفكر في اللوغاريتم، خصني نبين اف بريم على اف. دونك هاد لا فورم هادي فوقاش كتبان؟ الا كان الدوغري ديال الفوقانيه، الدوغري ديال الفوقانيه ديال اف، وهنا عندي الدوغري ديال التحتانيه، دونك كتكون عندي الدوغري ديال الفوقانيه صغر من الدوغري ديال التحتانيه غير بواحد. اوكي ديجا تريتيناهم في لي فراكسيون. اذا شنو خصني نبين؟ خصني نبين دونك هاد جوج تي، هاد جوج نخليها قدامها، نخليها قدامها هنايا. اذا شنو هي هذيك جوج تي؟ اون فيت راه هي تي او كاري بلس 1 بريم مقسوم على تي او كاري بلس 1 دي تي اللي هي اللوغاريتم ديال تي او كاري، اللوغاريتم ديال تي او كاري بلس 1 بلس اون كونستانت. ونعاود نرجع دابا للفاريابل ديالي. شنو التي؟ انا شنو هو التي ديالي؟ التي راه هو هاد طونجونت اكس سور 2، يعني نعوض تي بطونجونت اكس سور 2. دونك كتجيني اللوغاريتم ديال طونجونت ديال اكس بلس سور 2 بلس 1 بلس سي. هنا هو لا فالور ابسولو. باش نفهم هاد لا ميثود بيان سور مثل لكم كاين هنا او كاري، عندي واحد طونجونت او كاري. بيان سور كتعرفوا بان واحد على واحد زائد طونجونت او كاري شنو هو واحد على الكوسينوس او كاري. دونك بامكانكم تستعملوه هنا، يعني هاد واحد زائد طونجونت او كاري تعوضها بواحد على كوس او كاري. سي بون. ندوزو لي راجل ديال بيوش نفهموا هاد الشونجمون فاريابل. دونك دابا باش نفيكسيو، دونك انا بغيت نعطيو شويه الوقت حيت هاد لي زانتيغرال جينيراليزي اللي غادي يجيو من بعد يعتمدوا شويه على هادشي. مي لي زانتيغرال جينيراليزي شويه ساهلين على هادشي لي كالكول كاينين هنايا. هنايا خصني نعرف ندير شونجمون د فاريابل. قلت لكم لي فراكسيون دابا حيدناهم علينا، ما فيهمش مشكل. باش يكون عندي السينوس والكوسينوس قلت لكم كنديسكوتا دوك اللي هضرنا عليهم فوق. الا كانت بير تاتاشي قلت لكم دابا الا كانت عندي فراكسيون فيها السينوس والكوسينوس كندير هاد الشونجمون. هادي لا ميثود جينيرال، كنحط تي تيغال طونجون ديال اكس سور 2، كنعاود نخرج ديت اكس يعني هي جوج دي تي على 1 بلس تي او كاري. كيما بانت لي السينوس نعوضها بهاد لا فالور، كيما بانت لي الكوسينوس نعوضها بهاد لا فالور، كيما بانت لي طونجون نعوضها بهاد لا فالور. اوكي كنعوض في الانتيغرال ديالي كنطيح في اون فراكسيون عاديه اللي ديجا حسبناها. دونك شي بعض المرات تقدر تحتاج ديكومبوزيسيون. هنا ما احتاجيناش ديكومبوزيسيون. علاش؟ حيت بانت لي اللوغاريتم اف بريم على اف. داكور. دابا غادي نشوفوا واحد لا ميثود اللي هي بلي ايكونوميك، يعني اللي غادي تزيد تسهل عليا، اللي هما لي ريغل ديال بيوش. دونك غير باش نوقفوا هنا واحد شويه، واش هادشي اللي الفوق كلشي كلاغ؟ اللي ما فهمش شي حاجه راه ما يحشمش زعما. بالنسبه لي مابقاش وي. ممكن ترجع للانتيغرال اللي قبل من هادي. ما عرفتش منين جبت 1 sur 4. ما عرفتش فيها منين جبتيها 1 sur 4. 1 sur 4. 1 sur 4 فين كاين هاد 1 sur 4؟
l'intégrale ديال sinus au carré cos au carré. Intégrale des sinus au carré, cos au carré. Ok. Ah oui, حيت هنايا هنا راه دخلت واحد الجوج هنايا ياك. دخلت هنا واحد الجوج. شنو هي جوج او كاري؟ هي 4. 4 مقسوم على 4 نطيح في واحد اللي عندي هنايا. انا دخلت جوج هنايا غير باش تبان لي هذه القاعده هذه. جوج كوس سينوس شنو هي؟ هي سينوس او كاري وعوضتها هنايا فهي سينوس او كاري. سي بون؟ وي. دونك حاولوا توقفوني قبل ما ندوز لشي حاجه واحده اخرى واخا توقفيني ما كاين حتى شي مشكل يعني وقفيني في هذه لابارتي باش هكا ما يدوش عليك بزاف يعني نفضيو مع لي بروبليم في الوقيته ديالو. سي بون وهاد لي فراكسيون ما كاين حتى شي مشكل هنايا. دونك لي فراكسيون كيما قلت لكم هاد الشونسون فاريبل ديما تبقى تخدموها ويبقى يعطيكم الريزولتا. دابا نشوف لي راجل ديال البيوش عقلتي عليهم مزيان غادي تجاوب على لا كايسيون يعني في 3 سطور ولا 4 سطور. ما عقلتيش عليهم غادي دير ديك الطونجون ديال اكس سور 2 وانت وزارك تقدر تبقى في نص ساعه تقدر تبقى ربع ساعه. اوكي دونك هادو حاولوا تريزيميوهم نتوما. دونك ديما كنقول لكم ديروا ريزيمي نتوما ما تسعولوش ندير لكم انا ريزيمي. دونك ميثود بارتيكولير اللي هما كيتسموا لي ريغل دو بيوش. دونك هاد لي ريغل ديال بيوش كيقول لي دونك غادي نبوزي اوميغا اكس اللي هي ديك لا فراكسيون ديالي. دونك انا ما نساوش بانني علاش كنقلب على لا فراكسيون ديال فيها دي سينوس اي دي كوسينوس بيان سور سا طونجونت حيت الطونجونت راه هو السين ديال الكوسينوس دي دي اكس. دونك نقلب على هذه شي وحده هضرات ما سمعتش مزيان عاودي. ما فهمتش هذيك السطر اللي ما قبل التالي. السطر اللي ما قبل التالي بلاتي بشويه. حاولت اكتيفي لي زانوتاسيون وحاول تسطري حيت ما عرفتش اين سطر بالضبط. عرفتي باش قلت لكم ما تخلونيش تنكتب بزاف حاولوا توقفوني في هذيك الوقيته. دونك درنا ديك التساوي اللي ديك القيمه المطلقه ديال تي هذيك اللي متحت منها هي اللي ما عرفتهاش. هذه سيت اون ريغل. هذه 1 بلس طونجونت او كاري ديال اكس كنعرفوه هو 1 سور كوس او كاري. يعني هذا الانتيغرال هذا يمكن نزيد نبسطو نكتبو على هذا الشكل. هو اللوغاريتم شنو قلنا طونجونت او كاري بلس 1 قلنا هو 1 سور كوسينوس او كاري ديال اكس بلس 1 بلس كونستانت ياك. وشنو هو هذا؟ هو ناقص اللوغاريتم ديال كوسينوس او كاري. هنا خلاص لا فالور ابسولي ما عندها حتى شي دور حيت الكوس او كاري بوزيتيف. اوكي بلس لا كونستانت. دونك هنا غير الا بغيت نزيد نعوض هاد طونجونت او كاري بلس 1 يمكن لي نعوضو ب 1 سور كوس او كاري. هنا بيان سور هنا عندي اكس سور 2 دونك هنا خصني نزيد واحد اكس سور 2 اكس سور 2 هادي ياك حيت هنا عندي طونجونت ديال اكس سور 2 هو 1 سور كوس او كاري ديال اكس سور 2. سي بون. دونك هادي سي اون ريغل اللي عقلت عليها مزيان. 1 بلس طونجونت او كاري هو 1 سور كوس او كاري. داكوغ خلاص هادي تندير لهم شي ديمونستراسيون. هاد الكوس سينوس اكس عاد كيساوي جوج تي على 1 بلس تي او كاري و تي هي الطونجون ديال اكس سور 2. دونك هادو نورمالمون خصني ندير لهم ديمونستراسيون. دونك دابا نشوفو الديمونستراسيون ديالها شويه طويله فيها ديك العلاقات ديال الكوس والسينوس والطونجونت. صافي ندوزو لهادي لي راغل. دونك دبليو اكس غادي نسيبوزيها هي سينوس اكس كوسينوس اكس هي هاد الشيء اللي داخل. دابا غادي نحطي الا كنت عندي دبليو الا عوضتي اكس بالناقص اكس ولقيتيها est égal à wx. Ok, donc هنايا لو شونجمون دو فاريابل اللي غادي يسهل عليا الحساب بزاف كنبوزي تي est égal à cosinus ديال x. اوكي دونك كوسينوس بلا ما ندير ديك لا ميثود جينيرال نحط غير تي est égal à cos تخرج نيشان. الا كانت عندي دابا w ديال p moins x est égal à wx هنا شنو كنبوزي؟ كنبوزي t est égal à sinus de x.
ولا كانت عندك W ديال P plus X est égal à WX هنا كنبوزي الطونجونت. دونك هادو كيزيدو يسهلوا عليا هاد العاقل ديال بيوش، كيزيدو يسهلوا عليا هاد. نرجع دابا نصوب هاد الاخر بهاد لا ميثود ديال بيوش. شنو كان عندي لانتيغرال ديالي؟ قلنا لانتيغرال ديال سينوس دو اكس على 1 بلس كوسينوس دو اكس. اوكي دونك الا بوزينا، دونك قلنا هذا هو اوميغا، هذا هو اوميغا دو اكس. بوزون اوميغا دو اكس هو سينوس دو اكس على 1 بلس كوسينوس ديال اكس. غنحسب اوميغا ديال ناقص اكس هنا. الا حسبتي اوميغا ديال ناقص اكس دونك شنو غادي تجيني؟ دونك نحاول. اوكي هنايا واش طلبوا مني عندي ديد اكس ولا ما عنديش بلاتي؟ هنا عندي ديد اكس. ديد اكس هادشي راه ديد اكس، نسيت نزلت واحد ديد اكس هنا. اوكي دونك ما ننساش هذيك ديد اكس مهم. دونك هادي راه هنا عندي واحد ديد اكس. ديد اكس هذا كامل هو اوميغا. دونك الا عوضتي اكس بالناقص اكس شنو غادي تجيني؟ غتجيني سينوس ديال ناقص اكس دي ديال ناقص اكس، حيت دي خصني ندير لها ناقص اكس، واحد زائد كوسينوس ديال ناقص اكس. شنو هي السينوس ديال ناقص اكس؟ هي ناقص سينوس اكس. السينوس راه سي فونكسيون اللي هي امبار، مع هاد الناقص هذا تجيني هي سينوس اكس ديال اكس، والكوسينوس ديال ناقص اكس هو الكوسينوس ديال اكس. الكوسينوس باغ كونتر فونكسيون تاع. وشنو هو هذا؟ هو اوميغا اكس نيت. اذا شنو هو شونجمون دو فاريبل؟ شونجمون فاريبل اللي غادي ندير تي تيغال كوس غادي تخرج نيشان. يلاه دابا درت تي تيغال كوس، تي تيغال كوسينوس دو اكس. شنو هو دي تي؟ ديريفيت الكوس هو ناقص سينوس دو اكس دو اكس. دونك غنرجع للانتيغرال ديالي. شنو قلنا هنا؟ الا درت واحد الناقص وخرجت واحد الناقص هنا، غتبان لي هنا واحد ناقص سينوس اكس فوا ديت اكس. ناقص سينوس اكس فوا ديت اكس شنو هي؟ هي دي تي. وشنو هو الكوسينوس اكس؟ قلنا هو تي. دونك غتجيني دي تي على الاخر شنو هي؟ هي ناقص لوغاريتم ديال 1 بلس تي بلس كونستونت بيان سيغ. دونك هنا شنو كتلاحظوا؟ لانتيغرال خرج في لين واحد، ونعوض دابا تي بالقيمه ديالها غتجيني ناقص لوغاريتم ديال 1 بلس كوسينوس دو اكس بلس اون كونستونت. تقال بلس اون كونستونت. سي بون. هنايا راه بيان سور هذا راه بحال هذا، غير هنا ما كملتش الحساب. هنا راه بامكاني نزيد نكمل الحساب. اوكي دونك كنحاول نبين حيت هنا راه مازال ما بانتش. دونك شنو هي اللوغاريتم؟ هذا اللوغاريتم هذا اللي عندي هنايا قلنا هو ناقص اللوغاريتم ديال كوسينوس او كاري ديال اكس سور 2 بلس لا كونستانت ديالي. وشنو هو الكوسينوس او كاري؟ شنو كتعرفوا على الكوسينوس او كاري؟ اللي استعملت هذيك العلاقه ديال اللي فيها هذه. دونك كوسينوس اكس او كاري شنو هي؟ هي 1 بلس كوسينوس. دونك هنا نديرو جوج اكس باش تجي لي هنايا اكس 1 بلس كوسينوس اكس على 2 ياك. وإلا عوضتيها جوج اكس عوضتيها باكس سور 2 اولا باكس. الا درتي هنا اكس شنو خصك دير هنا؟ خصك دير اكس سور 2. وإلا درتي هنا اكس سور 2 هنا شنو خصك دير؟ غدير اكس حيت كضرب في جوج. سي بون. دونك غنزيد نبسط هذه، بامكاني نزيد نبسطها. دونك كتجيني قلنا كوس او كاري شنو هي؟ هي واحد زائد كوسينوس اكس مقسوم على جوج بلس اون كونستانت. الا يمكن لك تزيد تبسطها. دونك هنا مازال بانت غتجيني هي موان لوغاريتم ديال 1 بلس كوسينوس اكس زائد اولا موان لوغاريتم ديال 2 بلس كونستانت. غتقول لي بان لا فورمول ماشي هادشي اللي لقيتي لتحتها، انت لقيتي ناقص لوغاريتم ديال 1 بلس اون كونستانت. شنو كنعرف انا اللوغاريتم ديال 2؟ سي اون كونستانت، زدتي على اون كونستانت تعطيك اون كونستانت. دونك اون فيت اللي كيهمني من هادشي هو هاد ناقص لوغاريتم ديال 1 بلس كوسينوس اكس
زائد هذيك لا كونستانت اون نوفيل كونستانت سي اون كونستانت. اوكي دونك هذاك لوغاريتم 2 يمكن لك تدخل مع لا كونستانت يعطيك اون كونستانت. اوكي حيت لي زانتيغرال ils sont définis ou les primitives ils sont définis à une constante près. ما كنعرفوش لي بريميتيف اكزاكت كنعرفو اون بريميتيف à une constante près حيت une fonction il admet une infinité ديال لي بريميتيف حيت لا كونستانت كتبدل. سي بون فهم هاد لا رومارك هادي. دونك شنو كتلاحظوا ما بين هاد لا فورمول ديال بيوش فاش طبقت بيوش تحت في الاخر في لين واحد وفاش طبقت لا ريغل جينيرال هادشي راه طول شي شويه راه دالي شويه الوقت. دونك ديما خصني ضروري نحفظ هاد الثلاثه ديال لي ريغل. غالبا ما كتكون هاد الاولى اللي كتكون معروفه بلا ما ديروا بي موان اكس. وما تنساوش بان دبليو اكس راه فيه واحد ديت اكس هنايا دونك هذيك انت نساها كما ما غاديش تلصقوا هاد لي فورمول هنا. اوكي واش مفهومه؟ نزيدو شي ريلاسيون وحده اخرى باش نطرقوا. دونك اي est égal l'intégrale ديال سينوس اكس هو الكوسينوس ديال اكس مقسومه على السينوس ديال اكس بلس فوا ديت اكس. اوكي دونك هنا اكس ديفيرون ماشي مشكل. دونك شنو غادي نبوزي؟ قلنا دبليو اكس. شنو هي دبليو اكس؟ هي سينوس ديال اكس كوسينوس ديال اكس سينوس ديال اكس بلس 1 فوا ديت اكس. اوكي يلا شنو غادي ندير هنايا؟ هنايا الا عوضتي بموان اكس ما غاديش طيح فيها النيت. دونك يمكن لكم تفيريفيوها الا درتو دبليو ايتيغال موان اكس ما غاديش طيح هي دبليو اكس. دونك هنا كتجيك سينوس ديال موان اكس اللي هي موان سينوس كوسينوس ديال موان اكس ديفيرونسيال ديال موان اكس مقسومه على سينوس ديال موان اكس بلس 1. شنو غادي تجيك هنا؟ سينوس ديال موان اكس هي موان سينوس. هاد الموان اللي عندي هنا مع هاد الموان تجيني هي بلس. الكوسينوس ديال موان اكس هو الكوسينوس ديال اكس. دونك كتجيني هنا السينوس ديال اكس هو الكوسينوس ديال اكس ديال اكس. الفوق ما كاين حتى شي مشكل عطاها لك. وهنا اللي تحت غادي يوقع ليا مشكل غتجيني ناقص سينوس ديال اكس زائد واحد. وهذه راه ماشي هي دبليو اكس ديالي الاولى. اوكي دونك هذه ني با ما كتشون الى عوضتي بموان اكس ما كطيحش في دبليو اكس. ياك متفقين؟ حيت دبليو اكس فيها 1 بلس سينوس اكس ماشي 1 موان سينوس اكس. الفوق ما كاين حتى شي مشكل ها هو. واللي تحت عندي مشكل. دونك شنو غادي نختار؟ غادي نختار بي موان اكس. نشوفوا بي موان اكس. كندوز للثانيه بي موان اكس. دونك الا دبليو ديال بي موان اكس شنو غادي تجيني عاوتاني؟ تجيني سينوس ديال بي موان اكس كوسينوس ديال بي موان اكس دي ديال بي موان اكس مقسومه على 1 بلس سينوس ديال بي. دونك فاش يكون عندك السينوس لتحت فاش يكون عندك السينوس في المقام خصك تفكر في هذا البي موان اكس. اوكي دونك هذه هي لاستيوس. الا كان عندك الكوسينوس لتحت ما كاين حتى شي مشكل تفكر في دبليو ديال موان اكس. اوكي خصك طيح فيها هي دبليو اكس. اما الا كان عندك السينوس لتحت حيت السينوس كيتقلب الا عوضتي السينوس بموان اكس كيعطيك موان سينوس اكس. دونك التحتاني كيتقلب. اذا شنو هي السينوس ديال بي موان اكس؟ دونك هي السينوس ديال اكس كنعرفها. دونك السينوس ما كيتبدلش فاش كتزيد بي ولا كتنقص بي ما كتبدلش السينوس. دونك الفوق هو السينوس ديال اكس. باغ كونطخ الكوسينوس كيعطيني ناقص الكوسينوس ديال اكس. وشنو هو الديفيرونسيال ديال بي؟ هو زيرو. الديفيرونسيال ديال ناقص اكس هو ناقص دي اكس مقسوم على 1. كما قلت لكم السينوس الا زدت عليه بي ولا اخر كيبقى هو السينوس نيت. ودابا شنو هي هذه؟ هي دبليو اكس. اذا شنو هو الشونجمون دو فاريابل دابخي لا ريغل بيوش اللي غادي نستعمل؟ هو سينوس. دونك دابا غادي نوضعوا تي est égal à sinus de x. يلا شنو غادي يجيني لانتيغرال؟ دونك لانتيغرال قلنا سينوس دو اكس. هاد الكوسينوس يمكن لي ندخلو في شنو هو الديريفي ديال السينوس؟ الديريفي ديال السينوس هو الكوسينوس اكس ديال اكس. دونك هو هذا راه اون فيت هذا راه هو الديريفي ديال السينوس اكس ولا الديفيرونسيال ديال السينوس اكس مقسومه على 1. اذا نوضع دابا هاد الشونجمون دو فاريابل شنو غادي تجيني تي دي تي مقسومه على 1 بلس تي اللي هي. دونك هذا خصني نورمالمون سوا غادي. دونك هذا ساهل حيت خصني نزيد 1 ونقص 1 ياك.
هنايا تجيني تي بلس 1 مقسوم على تي بلس 1 هي واحد بلا ما ديروا ديفيزيون اوكليديه حيت هذه سهله ناقص لانتيغرال ديال واحد على تي بلس 1 ياك هنا غير زدت واحد ونقصت واحد باش بلا ما ندير ديفيزيون اوكليديه تجيني هي تي واحد تي زائد واحد على ا دونك انا استعملت لا فورمول ديال ا بلس بي على ا هي واحد زائد بي على ا تو سامبلومون درت والو. وشنو هو لانتيغرال ديال واحد هو ولا البريميتيف ديال واحد هو تي والبريميتيف ديال دي تي على تي بلس 1 شنو هو غادي رابع مره كنقولوها هو اللوغاريتم ديال تي بلس 1. اذا ها نخرج كما قلت لكم لانتيغرال في ميم باستر اولا نتوما الا نسيتو هاد لي ريغل ديال بيوش ديما وضع تي تيكال كوس وشنو تخرج دغيا وضع تي تيكال سين شنو تخرج لك دغيا هادشي الا نسيتي هاد لي ريغل ديال بيوش. اوكي طونجونت نديرو حتى ديال الطونجونت باش ما يبقاش فيكم الحال. دونك الا عطاني مثلا ديت اكس على 1 بلس سينيس او كاري ديال اكس هنا كما قلنا غادي هنا هنا ما غاديش الا عوضت بناقص اكس شنو غادي يوقع ليا الفوق غادي تجيني واحد الناقص ديت اكس ياك وتحت تجيني واحد زائد سينوس او كاري ديال اكس يعني ما كتساويش دبليو اكس هذه راه ماشي دبليو اكس. دونك كندوز لبي موان اكس حتى بي موان اكس ما تلقاو فيها مشكل. شنو غندوز لبي بلس اكس. اوكي بي بلس اكس اللي عوضتي دبليو دونك حيد عليا هادشي. دونك شنو قلنا بوزون دبليو اكس اللي هي ديت اكس على 1 بلس سينوس او كاري ديال اكس غنوضع دابا دبليو ديال بي بلس اكس شنو غادي تجيني هي الديفيرونسيال ديال بي بلس اكس مقسومه على 1 بلس سينوس او كاري ديال بي بلس اكس. اوكي دي ديال بي بلس اكس راه هي ديت اكس 1 بلس وشنو قلنا السينوس ديال بي بلس اكس هو السينوس ديال اكس دونك سينوس او كاري وشنو هي هذه هي دبليو اكس. اذا هنا شنو هو الشونجمون دو فاريابل هو الطونجونت ديال اكس. داكوغ الا وضعت تي تيكال طونجون ديال اكس الا سولتك على دي تي شنو هو دي تي شنو غادي يكون قلنا شنو الديريفي ديال طونجونت هو 1 بلس طونجونت او كاري ديال اكس ديت اكس اولا هاد الطونجونت شنو قلنا الطونجونت هو تي نيت دونك يمكن لي نكتبوه نعاود نكتبوه هو 1 بلس تي او كاري ديت اكس. وغادي نرجع نعوض دابا لانتيغرال ديالي دونك اي ديالي شنو هو دي تي مقسومه على 1 بلس تي او كاري هاد 1 بلس تي او كاري اللي عندي هنايا. قلنا السينوس الا بغيت نكتب السينوس بدلاله الطونجونت خصني نكون كنعرف السينوس بدلاله الطونجونت دونك هي تي اولا تي او كاري على 1 بلس تي او كاري. اوكي هنا بامكاني نخرج دي تي بلاتي ديت اكس. اوكي دونك هاد ديت اكس هنا بامكاني ندير واحد الاخر دونك ديت اكس شنو هي دي تي على 1 بلس تي او كاري ياك. دونك هاد ديت اكس راه هي اللي عوضت هنايا وعطاتني دي تي على 1 بلس تي او كاري وهاد 1 بلس سينوس او كاري راه هي سينوس او كاري اون فونكسيون ديال طونجونت راه هو طونجونت او كاري على 1 بلس طونجونت او كاري. اوكي دونك هنا فاش غادي نطيح نمشيو واش سامبل دونك هنا جو بونس شويه معقده مي ماشي احسن من الطونجون ديال اكس حيت اصلا هذه راه كتشبه لا ريغل جينيرال حيت شنو قلنا لا ريغل جينيرال كنبوزي تي تيغال طونجون ديال اكس سور 2 دونك حتى هذه راه كتشبه لها. اوكي دونك حتى هنا غادي تكون شويه معقده الحساب مي ماشي شي تعقيد. دونك كتجيني دي تي 1 بلس تي او كاري زائد تي او كاري دونك دي تي على 1 بلس جوج تي او كاري. وشنو هي هذا كيتكتب على شكل ياش شنو هي لا فورم ديالو دونك باش نبينها دونك لا طونجونت ديال خصكم تكونوا عارفينه هو 4 تي على لا بيسونس او كاري راسين دو تي ياك. وشنو هو شي حاجه كتكتب على 1 بلس اي او كاري ديال يو هذا راه هو لا طونجونت ديال يو. اذا هنا شنو غادي يكون هادشي هو لا طونجونت ديال راسين دو تي بلس كونستانت بيان سور ما تساويش.
اوكي وكنعاود نرجع نعوضها تي بلا فالور ديالو. دونك شنو قلنا حنا وضعنا تي تما هو الغرض الشونجمون دو فاريابل كيسهل ليا الحساب. تي قلنا هو الطونجون ديال اكس. نعاود نعوضو عاوتاني الطونجون ديال اكس ديالو. مثلا كنقلب على اف دو اكس. اوكي هذا هو اي دو اكس ديالي. فهمنا ولا مازال شي شويه ولا ندير نضبطو هادشي؟ دونك لي ريغل ديال باش خصكم تبان بزاف ديال الشغل. نزيدو واحد لي كا بارتيكولير. دونك عندي واحد لي فورم بارتيكولير باش كتكون عندي غير هاد لا فورم هادي فورم. دونك فاش يكون عندك لانتيغرال عاوتاني اي ان هو ديد اكس على كوسينوس اكس على بيسونس ان و جي ان ديد اكس على sinus à la puissance n dx avec n bien sûr on appartient à n étoile. Donc هاد les intégrales هنايا الا كان n pair. donc premier cas ندرسو لي كا الا كان n pair كتوضع t est égal à tangente x. حيت كنعرف العلاقه بين التونجونت والكوسينوس ياك كتعرفوا هاد العلاقه اللي كتبت قبيل. واحد التونجونت او كاري شنو هو واحد كوسينوس او كاري. الا كانت هنا هاد ان بير يعني بامكانك تكتبوا على شكل مثلا واحد زائد طونجونت او كاري على بيسونس ان هو واحد على كوسينوس على بيسونس 2 زين. دونك الا كان بير نعوضوا بالطونجونت ندير تي تيكال طونجونت دو اكس ونخرج. والا كان ان الي ان بير كنرجع لوكا جينيرال. الا كان ان تيكال ان بير كنوضع تي تيكال طونجونت ديال اكس سور 2 وكنخرجوا نيشان. ولا نتوما فاش تحرف لك تنساو لك هاد القواعد كما قلت لكم ما تخدموا ديما بهاد لوكا جينيرال. تي توضع تي تيكال طونجونت اكس سور 2 غادي تخلص مزيان في لي كالكول يعني غادي تطول شويه عليك لي كالكول مي او موان بعدا تجاوب على لا كيسيون ديالك. المشكل هي تخليها له خاويه. اوكي دونك نديرو شي بوز ديال 10 مينوت عاد نرجعو. دونك هنا راه بزاف ديال لي زانفورماسيون كما قلت لكم نتوما خصكم تشد هادشي وتعاود تريزوميه بوحديتك بلا ما تعاود الفيديو تضيع الوقت بزاف. الا عاودتي الفيديو دابا راك فهمتي لاستيوس تعاود بشويه عليك وصافي. يلا نديرو واحد البوز ونرجعو ديال 5 ولا 10 دقائق. نديرو 10 دقائق ونرجعو. اوكي دونك دابا شنو شنا تقريبا كلشي. باقي لنا غير لي فونكسيون هيبربوليك. اوكي دونك نشوفو لانتيغراسيون des fonctions hyperboliques SH و CH. اوكي دونك اول حاجه غادي نبدا بهاد لا فورم هادي. دونك لا فورم الاولى هي باش كيعطيني بولينوم فيها دونك لانتيغرال ديال واحد البولينوم فيها كو دي SH دو x و CH دو x دي x. اوكي دونك كما قلت لكم فاش كيعطيك بولينوم غالبا يعني بامكانك تكتب على هذا الشكل هذا يعني كتولي بحال هكا اس اش على بيسونس بي بحال السينوس والكوسينوس سي اش على بيسونس كيو دو اكس دي اكس ياك avec p et q bien sûr راهم دي زونتيير. دونك هنا كما قلت لكم لا ريغل تقريبا نفس بحال كما شفنا في السينوس والكوسينوس كنطبقوا هنايا. هنا غير ما ننساش لا فورمول اللي عندي معروفه بالنسبه للاس اش. دونك هنايا عقلوا عليها اون يوتيليز قلنا اون يوتيليز لي ميم ريغل دو كالكول دو فاش كتكون عندك بولينوم فيها لي سينوس ولي كوسينوس. اوكي وقلت لكم لا فورمول اللي خصكم تعقلوا عليها هي سي اش او كاري دو اكس ناقص اس اش او كاري دو اكس est égal à. كاينه ميثود وحده اخرى اللي هي اون بو utiliser هذا الشونجمون دو فاريابل u est égal à exponentielle de x. حيت كنعرف بان سي اش و اس اش
راهم عندهم علاقه بالاكسبونونسيال ياك. ندوزو نحسبوا اول انتغرال. دونك ندوزو دي زيكزومبل. عطاني مثلا لانتغرال دونك كالكول عطاني i est égal à ch3 dx. دونك ديما كنحاول نكتبها على شكل ch au carré de x fois ch de x dx. وشنو هي ch x fois dx؟ شنو هي الا بغيت نكتب على شكل ديريفي؟ دونك شنو هي الديريفي ديال اس اش؟ ما تنساوليش بان اس اش بريم راه هي سي اش، والسي اش بريم هي الاس اش. اوكي، ماشي بحال الكوسينوس سينوس كتبان لك واحد الموا على ما كتبانلكش الموا. دونك ديجا مزيان، يعني الديريفي ديال الاس اش هي سي اش فوا دي اكس. اذا راه هنا راه بان لكم الشونجمون دو فاريابل اللي غادي دير، يعني هادشي اللي فوق الديريفي هو اللي غادي يكون شونجمون دو فاريابل. دونك الا نسيتي هذوك لي ريغل خصك تكتبها على هاد لا فورم هادي، غادي تبان لك بان خصك تبوزي بان تي هو اس اش دو اكس. بيان سور هاد كوس او كاري خصني نحولو، خصني نبين فيه الاس اش، نستعمل هاد لا فورمول هادي. داكوغ، دونك شنو غادي تجيني لانتيغرال ديالي؟ هو لانتيغرال ديال 1 بلس اس اش او كاري ديال اكس فوا قلنا الديريفي ديال اس اش دو اكس. دابا غادي ندير شونجمون دو فاريابل، تجيني 1 بلس تي او كاري فوا دي تي اللي هي تي بلس تي 3 على بيسونس 3 بلس كونستون. دونك كنعاود نرجع عاوتاني اللي هي اس اش دو اكس زائد اس اش دو اكس على بيسونس 3 على 3 زائد اون كونستانت. سي بون. دونك الاس اش والسي اش هما ساهلين، ماشي شي حاجه معقده. كما قلت لكم بامكانك تبوزي حتى كما قلت لكم ليكسبونونسيال. دونك الا بغيت نكسبوزي ندير شونجمون دو فاريابل يو تيغال ليكسبونونسيال اكس، اول حاجه خصني نكتب هاد السي اش بدلاله ليكسبونونسيال. دونك شنو كنعرف على السي اش؟ دونك السي اش راه هو ليكسبونونسيال اكس زائد ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس مقسوم على جوج. هادشي كامل على بويسونس 3 فوا دي اكس. دونك هنا عندي على بويسونس 3، دونك خصني نفكر في لا لينياريزاسيون، يعني خصني نحاول نصوب هاد المسابقه هامه. كنخدم تريونغل ديال لي كوفيسيون اللي كتعرفوها. دونك تريونغل ديال باسكال، دونك اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال ناقص اكس على بويسونس 3 دي اكس. دونك هذه الا كانت شي بويسونس كبيره بزاف كما تكون باش تخرجوا لي كوفيسيون كتستعمل هذاك التريونغل ديال باسكال. ياك عقلتوا عليه؟ 1 1 2 1 3 هنايا 1 هنا 1 2 1 هنايا 3 3 1 هنا 1 زائد 3 هي 4 3 زائد 3 هي 6 3 زائد 1 هي 4 وكتسالي بواحد. دونك انا فين هذه بويسونس 0 هذه لا بويسونس 1 هذه لا بويسونس 2 هذه لا بويسونس 3. يعني هاد لي كوفيسيون هادو هما اللي غادي يكونوا قدام هاد ليكسبونونسيال. اوكي، دونك غادي تلقاو هي 1 sur 8 لانتيغرال ديال بلاتي هنا راه بويسونس ا بلس بي على بويسونس 1 هي 1 1. هنا راه نسيت وحده، هنا راه عندي 1 1 هذه راه بويسونس 1 لا بويسونس 0 هي عندي 1. اوكي، دونك 0 1 هذه 2 وهذه 3. دونك فاش كتكون عندك مسطبقه هامه على بويسونس 3 لي كوفيسيون اللي كيكونوا قدام الاخر هما هادو. يعني هنا شنو يمكن لي ندير؟ يمكن لي نقول هي ليكسبونونسيال ديال 3 اكس ياك زائد 3 اكسبونونسيال 2 اكس. لا ما عنديش 2 اكس، عندي اكسبونونسيال. دونك عندي نحط لي كوفيسيون ديالي، نحط لي كوفيسيون ديالي قلنا 1 3 3 1 ياك. هذا الواحد هذا كوريسبون ا موان 3 اكس. غتبقى ليا اكسبونونسيال اكس و اكسبونونسيال موان اكس. دونك كتبوزي بان هذه بحال اللي عندك ا زائد بي على بويسونس 3 ودير ا او كاري زائد كتعرفوا المسابقه عامه. واش متفقين معايا هنايا؟ كلشي علاش كيعرف اش كنخدموا هاد المثلث ديال باسكال ياك باش كنحدوا مثلا عندك هنايا ا زائد بي على بويسونس 3 الا بغيتي تلقاها شنو هي ا زائد بي. دونك هنا شنو كدير؟ كدير ا على بويسونس 3 يعني هذا الواحد هذا هو اللي كيكون هنايا زائد كتنقص من هنايا دوغري، يعني 3 تولي هي ا او كاري
و بي تولي هي بي على بيسونس 1. وهنا شنو هو الكوفيسيون اللي غادي نستعمل؟ هو هاد 3 هذا زائد عاوتاني هاد الجوج هذا نزيد نقسم منه 1 تعطيني ا، و بي غادي نزيد عليه 1 يعطيني بي او كاري زائد هاد. دونك هاد 3 هو هاد 3 هذا، وهنا اي زدتي نقصتي من 1 يعطيك ا او 0 اللي هي 1، و بي اللي زدتي منه 1 يعطيك بي او 3. دونك هي هادشي اللي درت انا هنايا. دونك هاد ليكسبونسيال اكس راه اون فيت راه هي اكسبونسيال 3 اكس ناقص اكس ناقص 2 اكس. اوكي دونك هذه غير نمشي يعني بلا ما تضيع الوقت تحسبها دير يعني تنشر وتبقى تضيع شويه الوقت، كتحط التريونغ ديال باسكال خاصك تعرف تخدمو. سير دونك 1 sur 8. دابا بان لي الشونجمون دو فاريابل. دونك شنو قلنا؟ تي يو est égal à l'exponentielle x. دونك فين بانت ليا بيان سور شنو هي دي دو؟ دي دو هي l'exponentielle x دي دي اكس. اوكي دونك اول حاجه خصني نبين اكسبونسيال اكس دي دي اكس. دونك هنا عندنا غير دي دي اكس. اوكي دونك شنو خصني نعمل بواحد ليكسبونسيال اكس. شنو تبقى لي هنا؟ اكسبونسيال ديال 2 اكس زائد 3 زائد 3 اكسبونسيال ناقص 2 اكس حيت نقص منها اكس هذه زائد اكسبونسيال موان 4 اكس. دونك هنا عملت بالاكسبونسيال اكس، هنا بينت دي دو. سي بون. دابا غادي نعوض كل حاجه بقيمتها. اكسبونسيال ديال 2 اكس هي اكسبونسيال اكس او كاري، دونك هي يو او كاري زائد 3 زائد 3 على دونك هنا 3 نورمالمون على يو او كاري. سينون نشوفو شي اوكي سينون نمشيو هكا مكاين حتى شي مشكل. دونك هنايا 3 على يو او كاري زائد 1 على يو على بيسونس 4، وهادشي كامل في دي دو. وهادو خلاص كاملين ساهلين نحسبهم، هاد ديزانتيغرال ساهل. يو او كاري 3 كونستونت هي 3 يو. سي بون. وي مس. اولا بامكاني في هاد لوستاد هذا ندير لينياريزاسيون، نرجع للوري، حيت الاس اش والسي اش تاهما بامكاني نكتبهم سو فورم نحيد البويسونس بحال الكوسينوس سينوس. الكوسينوس سينوس الا عقلتو الا بغيت نحيد لا بويسونس من واحد الكوس شنو كندير لا لينياريزاسيون، كنكتبها اون فونكسيون ديال الاكسبونسيال، كنبقى نلعب بالاكسبونسيال حتى كنطيح عاوتاني في شي سينوس ولا كوسينوس. اوكي دونك حتى هادي يمكن لي ندير هاد لا ميثود بلا ما ندوز مع الشونجمون دو فاريابل. دونك انا نوريها لكم باش تكون عندكم بزاف ديال لي ميثود. مثلا في هاد لو ستاد هذا هنايا قلنا اوكي نجمع، دونك نحيد عليه هذا. دونك هادشي كاملين الطرق كاملين كيدوروا. ندير هنايا ايت ايكال 1 sur 8. هاد ليكسبونسيال ديال 3 اكس نزيد عليها اكسبونسيال ديال ناقص 3 اكس نحطها قدامها ياك. اكسبونسيال 3 اوكي ماشي مشكل. لا بلاتي اولا علاش حنا نديرو هادشي كامل؟ انا راه صدقت مكلف في هذه. حنا اصلا ديجا لانتيغرال هذا اللي كنحسبوه راه ساهل ياك، عندها دي زيكسبونسيال ديجا راه ساهل. فاش عوضتو بالاكسبونسيال راه ولا ساهل ياك. شنو هو لانتيغرال ديال الاكسبونسيال ديال 3 اكس؟ هو 3 اكس مقسومه على 3. الاكسبونسيال ديال لانتيغرال ديال 3 اكسبونسيال اكس هو 3 اكسبونسيال اكس. هذا هو ناقص 3 اكسبونسيال ناقص اكس، وهذا اكسبونسيال ديال ناقص 3 ناقص 1 على 3. دونك هذا راه ديجا محسوب، حسب براسو. هنا الا بغيت نبين الاس اش، دونك شنو غادي ندير ليكسبونسيال ديال 3 اكس نقسم منه اكسبونسيال ديال ناقص 3 اكس ونقسم على 3 ياك. غير شديت هذا جمعته مع هذا، نفس القضيه ندير الاخر، نفس القضيه ندير هنا نعمل بالثلاثه تجيني اكسبونسيال اكس اكسبونسيال ديال ناقص اكس، ونقسم هنا على جوج ونضرب هنايا بجوج باش يبان لي الاس اش. اوكي شنو هو هذا اللي عندي هنا؟ دونك حتى هاد الثلاثه هادي نحيدها من هنا، ندير هنايا جوج، ندير هنايا جوج على 3 ياك. بحال ما درت والو. سي بون. وشنو هو هذا؟ هذا راه هو الاس اش ديال 3 اكس، وهذا هو الاس اش
ديال اكس. اذا شنو هو الانتيغرال ديالي الا بغيت نزيد نبسطوه 1 على 8 2 على 3 اس اش ديال 3 اكس زائد 6 اس اش ديال اكس بلس واحد لا كونستانت. اوكي بيان سور هاد 8 بامكانكم تزيدو تختزلوا هنايا كاين حتى شي مشكل. واش نفهم هادشي؟ ندوزو دابا لي فراكسيون. اوكي بالنسبه لكلش ندوزو لي فراكسيون. دابا لي فراكسيون هما اللي ديما كيكون فيهم شويه ديال لي راغل، مي حتى هما الا ضبطت غير لا فورم حتى هما بحال الكوسينوس السينوس. دونك الا درتو شي ريزومي ديروا بين قوسين داكشي اللي يطبق على الكوسينوس السينوس يطبق هنايا. دونك بالنسبه لي فراكسيون شنو قلنا بالنسبه للكوسينوس السينوس؟ دونك لي فراكسيون rationnelle en SH et CH. Ok, donc je n'ai la forme de la fraction, donc une forme, je n'ai la forme de là, I est égal à l'intégrale de la fraction, il y a des SH ou des CH. Ok, كما قلت لكم لا ميثود جينيرال شنو استعملنا بالنسبه للكوسينوس السينوس؟ شنو هي لا ميثود جينيرال اللي خدمنا؟ شكون اللي عقل عليها؟ واخا درناها النهار. شنو قلت لكم قبيله؟ قلت لكم اون بوز تي ايغال طونجونت ديال اكس سور 2. هنا اون بوز تي ايغال طونجونت ايبربوليك ديال اكس سور 2. وإلا درتي دي تي شنو غادي يعطيك؟ دونك إلا درتي اوكي دونك إلا قلبنا على اكس بعدا نقلبوا على اكس عاد نحسبوا ديال اكس. دونك من هنا إلا بغيت نخرج اكس هو كيتسمى لاك طونجونت. دونك شنو هو اكس هنايا؟ نطلع هنا واحد لا فونكسيون انفيرس ديال طونجونت كتسمى لاك طونجونت ايبربوليك ونطلعها هنايا غتعطيني لاك طونجونت ديال طونجونت هي اكس سور 2. دونك عرفتي شنو كندير هنا بلاتي؟ ماشي غايب شويه. اوكي دونك قلنا اون بوز تي ايغال طونجونت ايبربوليك ديال اكس سور 2. دونك الا بغيت نخرج هاد اكس سور 2 كما في الكوسينوس ديال اكس فاش كتكون عندك الكوسينوس ديال اكس ايغال ا. بغيتي انت هاد الاكس هذا شنو كدير؟ كتطلع لاك كوسينوس هنايا وكتطلع لاك كوسينوس هنايا. لاك كوسينوس ديال ا. شنو هو لاك كوسينوس ديال الكوسينوس؟ هو اكس. وهنا تبقى لك لاك كوسينوس ديال ا. نفس القضيه هنا الا بغيتي تلقى اكس سور 2 كتطلع لارك طونجونت ايبربوليك. اوكي دونك كنطلع لارك طونجونت ايبربوليك ديال تي من هاد الجهه ومن هاد الجهه لارك طونجونت ايبربوليك ديال طونجونت ايبربوليك ديال اكس سور 2. ياك طلعتو من هنا حطيتو هنايا شفتو هنا. شنو هو لارك طونجونت ايبربوليك ديال طونجونت ايبربوليك؟ هو هادشي اللي داخل هو هاد اكس سور 2 ايت ايغال هادشي علاش طلعت انا هذاك لارك باش نخرج اكس سور 2. سي بون. دابا انا كنقلب على ديد اكس دونك ندير دي هنايا والديفيرونسيال هنايا. الديفيرونسيال ديال لارك طونجونت دونك بلاتي هنايا ديد اكس شنو كنت باغي ندير؟ كنقلب على اكس وي خرج اكس ها هي جوج ها كنقلب دابا على ديد اكس. اوكي دونك سي بون. دونك ديد اكس على جوج هي ديريفي ديال هذه هي 1 على 1 موان تي او كاري دي تي. نقلو عليها لاك طونجونت ديريفي ديالو ايبربوليك هنا هي 1 موان 1 سور 1 موان تي او كاري. اذا شنو هي ديد اكس ديالي؟ هي جوج على 1 موان تي او كاري دي تي. دونك انا لقيت ديد اكس. الا درت هاد شونجمون دو فاريابل بيان سور دونك كما قلت لكم هذه توجور صالحه غادي تخرج ديك لانتيغرال مي تقدر تجيك شويه طويله الحساب. نديرو دي زيكزومبل عليها عاد ندوزو شي حاجه واحده اخرى. دونك الا قال لي يحسب لي هاد لانتيغرال اي ايت ايغال ديد اكس على سي اش دو اكس. اوكي دونك شنو قلنا شونجمون دو فاريابل امبوزي بي ايت ايغال طونجونت ايبربوليك ديال اكس سور 2. اذا اكس قلنا شحال كتساوي؟ هي جوج لارك طونجونت ايبربوليك ديال تي فوا
اوكي نخليها بحال هكا. وشنو هي ديت اكس؟ قلنا هي هادشي اللي شفنا الفوق، هي جوج دي تي على 1 موان تي او كاري. اذا كنعوض ديت اكس، هاد ديت اكس كنعوضها بهاد القيمه، والاكس كنعوضها بهاد القيمه هادي. سي بون. هنا عاوتاني كنعرف واحد لا فورميل، دونك هنا عندي بزاف ديال لي فورميل. كنعرف بان سي اش دو اكس هو 1 بلس تي او كاري على 1 موان تي او كاري، يعني بدلاله الطونجونت ايبربوليك كيتكتب على هذا الشكل، يعني هي 1 بلس طونجونت ايبربوليك ديال اكس سور 2 مقسوم على 1 موان طونجونت ايبربوليك او كاري ديال اكس سور 2. قلنا تي، هاد تي راه هي طونجونت ايبربوليك، هي هذه عندي هنا بحال الكوسينوس السينوس اللي شفنا قبيلات، حتى هو نفس لاخر. اذا الانتيغرال ديالي شنو غادي يولي؟ ديت اكس. شنو هي ديت اكس؟ قلنا ديت اكس هي جوج دي تي على 1 بلس تي او كاري، غنعوضها. وشنو هو السي اش؟ السي اش هو 1 بلس تي او كاري على 1 موان تي او كاري. اوكي. هنايا عندي 1 موان تي او كاري بلوتو، هنا راه عندي 1 موان تي او كاري. اذا شنو غادي يوقع لي هنا؟ تخزن لي هذه مع هذه، شنو يبقى لي انتيغرال؟ غيبقى لي جوج دي تي على 1 بلس تي او كاري. وشنو هو هذا؟ هو جوج الانتيغرال ديال دي تي على 1 بلس تي او كاري. يلاه شي واحد يقول لي شنو هو هذا؟ عندك تقول لي ما عرفناش. لا شنو لوغاريتم؟ دي تي قلت شنو قلنا؟ هذا اللي ما خصكش تنسى عليه، هذا هو لارك طونجونت. لارك طونجونت الديريفي ديالو، لارك طونجونت ديال اكس بريم راه هو 1 على 1 بلس اكس او كاري. يعني الانتيغرال ديال 1 بلس اكس او كاري هو لارك طونجونت، هو الانتيغرال ديال لارك طونجونت بريم اللي هو لارك طونجونت. اوكي. عندك تمشيو فين هاد اللوغاريتم؟ قرب السحور ولا؟ ماشي عليكم، هذا لارك طونجونت هذاك. دونك يكون هو جوج ارك طونجونت ديال تي، ونعاود نرجع بليس كونستونت ونعاود نعوض تي بالقيمه ديالو. تي قلنا هو الطونجونت ديال اكس سور 2. اوكي. دونك تجيني هي جوج لارك طونجونت ديال طونجونت ايبربوليك، بيان سور طونجونت ايبربوليك ديال اكس سور 2 بلس اون كونستونت. واش مزيان لطيفه وساره؟ بجوج بكم تزرفتوا. لارك طونجونت اللي ما خصنيش ندوق فيه. اوكي. دونك هنا فهاد لارك طونجونت تلقاو يعني خصك تحدد شنو كتكتب. الا مشيتي كتبتي لارك طونجونت عوضتيها لارك طونجونت ايبربوليك راه غلطتي، ولا في التي اش كتبتي تي جي راه غلطتي في التمرين كامل. دونك ردوا بال مع هاد. وتا هنا بيان سور حتى كاين لي ريغل ديال بيوش. دونك لي ريغل ديال بيوش هما نفس القضيه كما قلت لكم ديال السينوس. دونك عقلوا نتوما غير على السينوس والكوسينوس طبقوهم هنايا. اوكي. دونك لي ريغل ديال بيوش لي سون فالابل حتى هنايا. لي ريغل دو بيوش فالابل. اوكي. دونك السيمانه الجايه غادي ندير واحد الكونترول في هادشي كامل ديال لي زانتيغرال. نعطيكم واحد التمرين فيه غير لي زانتيغرال ديال لي فراكسيون، تمرين فيه لي سينوس ولي كوسينوس، وتمرين فيه لي سي اش والاس اش. اوكي. دونك غادي نحاولوا نديروا له شي حصه، يعني يكون كونترول، يعني غادي نصيفط لكم الكونترول في الجروب ونعطيكم ساعتين وتحاولوا تجاوبوا عليه. دونك هادشي اللي كنا كنديروا في الاس 1 بالنسبه للدراري اللي كانوا معنا في الاس 1، وابري 2 زور غادي تصيفطوهم ليا كاملين. سي بون متفاهمين؟ دونك هنا راه بان لي بان دوختكم بزاف حيت درنا بزاف ديال لي ريغل. دونك نعطيكم شويه الوقت باش تعاودوا هادشي كامل وتعاودوا تحطوا لي ريزومي. ما عرفتش واش صيفط لكم واحد الاخر فيه لي زيكزيرسيس وفيه شي هاد لي ريغل هادو، بقيت عاقل واش صيفطوا لكم ولا لا. دونك اوكي. دونك نزيد دونك قلنا هنا لي ريغل ديال بيوش. دونك غادي ندوز دابا لي فونكسيون. دونك هادي باش نساليو اون فوا بور توت جميع لي سيت ديال لي فونكسيون. دونك هنا نهضروا مازال ما هضرنا على لانتيغراسيون، des fonctions qui sont les fonctions comprenant des radicaux. فيهم des radicaux.
يعني دي غاسين. مثلا عندهم هاد لا فورم هادي I est égal à l'intégrale مثلا ديال دي x على غاسين ديال ax au carré plus bx plus c. خلاص هادي فاش كتكون عندك هادي شنو هو شونجمون دو فاريبل اللي تستعمل هنا في نظركم؟ باش هاد لا غاسين هو اللي يدير لي مشكل باش نطيح في فراكسيون خدام داكشي اللي شفنا في فراكسيون. عندي هاد لا غاسين دونك خصني نطيرو. شنو بان لكم باش نعوض هاد اكس باش تعطيني شي حاجه اللي فيها الاو كاري باش الاو كاري يمشي مع لا غاسين. يلا تقدر تكون عندكم حتى الفوقه مثلا تكون عندكم الفوقه غاسين ديال 1 موان اكس او كاري. مو فاش تكون عندكم اون فونكسيون دونك نديرو اون جينيرال اون فونكسيون فيها غاسين ديال 1 موان اكس او كاري فيها غير لي غاسين ديال 1 موان اكس او كاري. دونك هنايا كيما قلت لكم باش طير هاد لا غاسين شنو تبوزي اكس ايتيغال كوسينوس ديال اكس تو سامبلومون. علاش؟ حيت الا عوضتي هنا اكس بالكوسينوس اكس شنو تجيك 1 موان كوس او كاري. وشنو كنعرف بلا 1 موان كوس او كاري هي السينوس او كاري والسينوس او كاري غادي يمشي مع لا غاسين وانت تهنيتي من لا غاسين. سي بون. دونك فاش تشوفوا هاد الشكل هذا راه بوزي كوسينوس ولا سينوس بحال حتى السينوس يخرجها. داكور. دونك غنشوفوا دابا هاد الحاله هادي فاش كتكون ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. دونك هنايا خلاص الا كان دونك حنا نديسكوتيو ليكا كاملين. دونك سي ا الا كان ا ايتيغال 0 يعني ما عندكش هاد لابارتي هادي عندك غير بي اكس زائد سي تو سامبلومون غتحط تي ايتيغال بي اكس زائد سي يعني دي تي شنو غادي تكون هي بي فوا دي اكس وغادي تخرجها. وإلا كان دابا ا ديفيرون دو زيرو هنايا كنحاول نكتب ا اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي لا فورم القانونيه ديالها ولا فورم كانونيك. اوكي دونك ا اكس او كاري كتعرفوا كيفاش تفاكتوريزيو بحال تفاكتوريزيها اولا لا فورم كانونيك ديالها كتكتب هي هذه. قلنا كتحاول تبين المسابقه العامه. دونك هي اكس راه درنا في فراكسيون درنا هاد لا فورم هذه ناقص دلتا على 4 ا او كاري. اوكي دونك هاد الاخر يمكن نكتبها على هاد الشكل هذا افيك دلتا بيان سور هو بي او كاري ناقص 4 ا سي. اوكي هنا عاوتاني خصك ديسكوتي الحالات الا كان ا بوزيتيف و دلتا نيجاتيف. دونك هنا مشكل. دونك هنا الا كانت ا بوزيتيف و دلتا نيجاتيف دونك هنا شنو غادي توضع تي. دونك هذا راه شفناه في لي فراكسيون شنو كنا كنوضعوا هاد اكس. دونك هنا بحال تعمل كتحاول تعمل هنا بهاد دلتا على 4 ا او كاري. دونك شنو غادي تجيك تي ايتيغال اكس دونك اكس بلس يعني هذا اكس بلس بي على 2 ا بلاتي اولا نجيبو هاد 2 ا احسن نحيدو هاد 2 ا نجيبوها قدام اكس بحال غادي نعمل غتجيني 2 اكس 2 ا اكس بلس بي ياك مقسومه على غاسين ديال ناقص دلتا. دونك الا وضعتي هاد شونجمون فاريابل شنو غادي دير؟ دونك انا نقول لكم علاش درت شونجمون فاريابل. غنرجع لاي دابا اي نحاول نكتبها على هاد الشكل هذا. دونك شنو غادي تجيني؟ قلنا تجيني تيت اكس مقسومه على غاسين شنو هي ا اكس او كاري بلس بي اكس؟ قلنا هي هادشي اللي عندي هنايا هي ا اكس بلس بي على 2 ا او كاري ناقص دلتا على 4 او كاري. اوكي دابا الا وضعت هاد الشونجمون فاريابل شنو غادي تجيني هنايا؟ شو نزيد نبسطها لكم غير باش نبينها لكم. دونك ديت اكس على غاسين غنشد هنايا ار على هادشي كامل ار على هادشي كامل. دونك نعمل بهاد دلتا على 4 ا او كاري. دونك دلتا اولا ناقص دلتا على 4 او كاري ياك شنو غادي تجيني هنايا؟ تجيني اكس بلس بي على 2 ا مقسومه على ناقص دلتا على 4 ا او كاري ياك عملت بها زائد واحد. وهنا ما ننساش واحد او كاري عندي. اسكو واش هذه باينه؟ هذه راه نورمالمون درتها لكم في فراكسيون درت لكم هاد لا فورم هذه كيفاش كنطيح في هاد لا فورم هذه. دونك هنا غادي نحاول نكتب الاو كاري على هادشي كامل. دونك ناقص دلتا راه نيجاتيف ناقص دلتا راه نيجاتيف دونك يمكن لي نطلع على غاسي ما كاين حتى شي مشكل. و ا بوزيتيف قلنا دونك يمكن لها تخرج حتى هي يمكن لي نعزلها بوحديتها يعني ديت اكس يمكن لي نكتبها على هاد الشكل غاسين ديال ا فوا
ناقص دلتا على 4 ا او كاري من بعد نكتسب هذيك ا ياك الدلتا راه نيجاتيف مع الناقص يولي بوزيتيف دونك هادشي اللي عندي هنا راه كامل بوزيتيف في لا راسين ديال اش ديال اكس بلس بي على جوج ا مقسوم على راسين ديال ناقص دلتا على 4 ا او كاري وهادشي كامل او كاري بلس 1 اذا هادشي كامل اللي عندي هنا نبوزيه هو تي تو سامبلومون دونك شنو غادي تجيني 1 sur une constante donc هادشي كامل نسميه هو سي دي د اكس على تي او كاري بلس 1 واحد لا راسين عندي هنايا سي بون وهاد سي بيان سور حيت الا عوضتي الدلتا دونك تمشي لي مع واحد هنايا هنايا بيان سور راه دي د اكس راه عندي هنايا مازال ما عوضتش دي د اكس دونك الا خرجتي من هنا دي د اكس شنو غادي تجيك دي د اكس هي جوج على راسين ديال ناقص دلتا دي تي اولا العكس دي تي هي جوج على راسين دونك فاش تختزل دونك يوقع لك شي اختزالات هنا الا عوضتي دي اكس بقيمتها دونك هنا مازال ما عوضت دونك هاد دي اكس اللي عندي هنايا هاد دي اكس هادي الا عوضتيها بهذيك لا فالور اللي الفوق قلنا هي جوج على راسين ديال ناقص دلتا دي تي يوقع لك شي اختزالات مع هاد السي غتبقى لك غير هنايا دونك راسين ديال بلوتو اوكي وشنو هو الانتيغرال ديال دي تي على راسين ديال تي او كاري بلس 1 كندير نحسب هذا الانتيغرال هذا دا فورم ايجيال واقع دونك هذا نورمالمون عنده علاقه مع اللوغاريتم ما عرفتش واش درنا ولا مازال دونك هو اللوغاريتم ديال تي بلس راسين ديال تي او كاري بلس 1 بلس كونستانت دونك هذا حتى تنديمونطريوه نورمالمون ماشي ايفيدون ندوز دابا الدوزيام كا هي فاش كتكون ا بوزيتيف و دلتا بوزيتيف ا بوزيتيف و دلتا بوزيتيف هنا الشونجمون ديال الفاريابل اللي غادي تستعمل تقول تي هو جوج ا اكس بلس بي فاطمه تقسم على راسين ديال دلتا على راسين ديال ناقص دلتا كما درنا الفوق هنا نقسم على راسين ديال دلتا اوكي اذا دي تي شحال يكون كيساوي دي تي هو جوج ا على راسين ديال دلتا دي اكس ونعوض عاوتاني وغادي نطيح في واحد الانتيغرال حتى هو فيه اللوغاريتم دونك غنطيح في واحد لا فورم كتشبه لهادي دونك غنطيح في اي هو 1 سور راسين دو ا دونك هادشي نتوما حتى ديروه بلا ما بغيتش نزرب عليكم تي او كاري موان 1 اللي حتى هو تهضر على اللوغاريتم دونك حتى هذا 1 سور راسين دو ا اللوغاريتم ديال لا فالور ابسولي ديال تي راسين ديال تي او كاري موان 1 بلس اون كونستانت اوكي والحاله الثالثه مازال ما ديسكوتيناها هي الا كانت ا نيجاتيف والدلتا بوزيتيف دونك هنا الشونجمون دو فاريبل اللي غادي تستعمل دونك هنا غتزيد غير واحد الموان دير جوج ا اكس بلس بي مقسوم على راسين ديال دلتا دونك دي تي شنو غادي يكون في هذه الحاله هو ناقص جوج دي اكس مقسومه على راسين ديال دلتا اوكي غير باش تبدو بوزيتيف وغادي طيح في الانتيغرال دونك فاش تعوض الفوق غطيح في الانتيغرال هو 1 سور راسين دو ا توجور او لا حنا ما يمكنليش ندير راسين دو ا غتكون ناقص ا علاه درت هذا الناقص هذا غير باش ا تولي بوزيتيف حيت ا نيجاتيف ضربها في الناقص باش تعطيك بوزيتيف اوكي وطيح في هذا لا فورم هذا اللي هو دي تي على 1 موان تي او كاري وشنو هو لا راسين هذا ايجيال باغ كونطخ خاطر ايجيال شكون اللي كيعرفوا دي تي على راسين ديال 1 موان تي او كاري شنو هو راه هو لارك سينوس اوكي avec bien sûr la valeur absolue de t l'inférieure à 1. C'est bon, donc nous avons appris l'arc sinus, l'arc cosinus, ou tangente, l'arc tangente, c'est-à-dire ce que nous avons tu connais dérivé de l'arc sinus ou l'intégrale de l'arc sinus ou l'intégrale de la racine de 1 moins t. Donc après l'arc sinus prime dérivé de l'arc sinus, c'est 1 sur racine moins t au carré. Dérivé de l'arc tangente, c'est 1 sur 1 plus t au carré. Donc, il a arrêté de dériver automatiquement quand il a l'intégrale, ou c'est le primitif. Donc, l'arc tangente prime est 1 sur 1 plus t au carré. C'est bon?
نديرو شي اكزومبل هنايا عاد ندوزو عاد نساليو زعما نديرو شي اكزومبل في هاد لا فورم هادي. اوكي دونك دابا هنا فاش كتكون لا غاية كتكون شويه معقده، غنديرها في اكزومبل باش يبان لكم شنو. دونك هنا عندي راسين 4x او كاري ناقص 3x زائد 5. بغيت نصوبها لك. دونك اول حاجه كنقلب على لا فورم كانونيك ديال 4x او كاري ناقص 3x زائد 5. دونك لا فورم كانونيك غادي نعمل بالربعه، تجيني x او كاري ناقص 3 على 4x زائد هكا كنلقى لا فورم كانونيك زائد 5 على 4 اللي هي 4 عامل. هنايا كنحاول نبين المسطبقه الهامه. دونك هنا الا دخلتي هنا واحد جوج باش تبان لك المسطبقه الهامه، حتى شنو خصك دير؟ خصك دير 3 على 8. سي بون. يلا هذه راه بدايه المسطبقه الهامه، هذه بجوج بدايه المسطبقه الهامه. دونك راه هي اكس ناقص 3 على 8 او كاري. من الضريبه اللي خصني نخلص هنا راه بحال اللي خصني نزيد 3 على 8 او كاري وننقص 3 على 8 او كاري باش نكمل المسطبقه الهامه. واش متفقين معايا؟ ديك 5 على 4 خليوها. اوكي دونك هذه دخلتها مع المسطبقه الهامه هنايا، غتبقى لي ناقص 3 على 8 او كاري زائد 5 على 4. سي بون. مازال ما لقيت لا فورم كانونيك، خصني نبين الدلتا. دونك تجيني 4 اكس ناقص 3 على 8 الكل او كاري. هادي دونك كنحسب الدلتا نحطو قدامي باش نعرف شحال كيساوي. قلنا الدلتا هو 4 او كاري ناقص 4 سي اللي هو 3 او كاري ناقص 4 شحال كتساوي؟ هي 4 والسي هي 5. 4 في 5 20 20 في 4 80 9 ناقص 80 71 ولا ناقص 71. اوكي دونك هنا غادي نحاول ننشرو كدا. دونك غادي ننشر اولا نكتب لا فورم نيشان، نكتب غاسين ديال دلتا مقسومه على ا ونهني راسي على جوج ا بلوتو على جوج ا. اوكي دونك هذه راه اون فيت يمكن لي نكتبها بحال هذا الشكل. دونك هنا قلنا اولا وحدوا المقامات. دونك وحد المقامات. دونك 9 على 8 او كاري 81 زائد 5 على 4. دونك هذه الا بغيت نكتب على شكل او كاري نتعذب انا شي شويه. يلا سينو دونك انا ما عندي ما ندير واحد المقامات نكتبها بحال لا فورم ونهني راسي. انا عارف غتخرج لي بحال لا فورم، غتخرج لي هاد دلتا على 4 او كاري. هنا تجيني ناقص دلتا على 4 او كاري. نكتبها نيشان بلا ما نحاول نقلب. اوكي دونك تجيني 4 اكس موان 3 سيغ 8 او كاري. قلنا ناقص دلتا او لا غاسين ديال دلتا اللي هو غاسين ديال 71. في هذه الحاله دلتا نيجاتيف دونك ندير ناقص دلتا. اوكي مقسوم على جوج ا اللي هي 8 الكل او كاري. وهنا بيان سور غتبان لي واحد زائد هنايا بلوتو الدلتا نيجاتيف. دونك حاولوا تبينوها بان هذا الشيء اللي عندي هنايا راه هو زائد 71 زائد 71 على 64. اوكي دونك هذه كتسمى لا فورم كانونيك. اذا الا تبعت لا ريغل شنو كتقول لي؟ اون بوز تي ايكال جوج ا اكس بلس بي مقسوم على غاسين ديال ناقص دلتا. هنا دلتا هي نيجاتيف دونك نقلب على غاسين ناقص دلتا اللي هي 8 اكس ناقص 3 على غاسين ديال 71. دونك هذا هو التي ديالي. اولا شنو غديروا نتوما؟ يعني الا نسيتي هاد الشونجمون ديال نسيتي هاد لا فورمول هادي غتحاول تعمل بهاد غاسين ديال 71 على 8 غتجيك اكس ناقص 3 على 8 او كاري مقسومه على غاسين ديال 71 على 8 او كاري زائد 1. وهنايا قلنا عملنا بها. اوكي دونك كتخرج لي هنايا اوكي هنا قلنا عملت بغاسين ديال 71 على 8 او كاري. اوكي انت عملتي دابا بها. دونك كتشد هذا الشيء اللي هنايا. دونك غاسين ديال 71 على 8 او كاري فوا 4. هنايا غادي نحاول ندخل كلشي على الاو كاري، يعني هذيك 71 ها هي على 8 وندير كلشي او كاري زائد 1. وهذا الشيء اللي عندك هنايا غادي سبوزي هو تي تو سامبلوم بلا ما تحفظ ليها لا فورمول هذه.
اذا تي شنو هو تي؟ هو اكس ناقص 3 على 8 بلا ما تحسبها، دونك راه تعطيني نفس الريزولتا مقسوم على غاسين ديال 71 مقسوم على 8. اذا دي تي هنا شنو غادي يكون؟ غيكون هو 8 على غاسين ديال 71 فوا دي اكس. اوكي، وهنا غادي تجيك شي حاجه 1 سور تي او كاري 1 سور، نرجع للانتيغرال. دونك هذا راه كيشبه شي كونستونت ا في تي او كاري زائد 1. انا كيهمني هاد تي او كاري زائد 1. اوكي، وإلا عوضتي هنايا هاد الانتيغرال هذا غادي يعطيك لنا اون كونستونت، واحد لا كونستونت دي تي على 1 غاسين ديال 1 بلس تي او كاري. وشنو قلنا غاسين ديال 1 بلس تي او كاري شنو كيعطيني؟ الغاسين قلنا هو هذاك اللوغاريتم. اوكي، واش سي بون؟ هذاك اللوغاريتم دابا نبينو. دونك دابا نديرو شي اكزرسيس. علاش درت؟ حيت حتى واحد ما سولني، ما عرفتش علاش ما سولتونيش علاش هاد الانتيغرال ديال الغاسين ديال تي او كاري موان زائد كيعطيني اللوغاريتم ديال تي بلس غاسين ديال تي كو. نورمالمون خصها ديمونستراسيون، يعني كيفاش تحفظها هكا. اوكي، دونك غادي دابا نديرو شي اكزرسيس. دابا عطيتكم غير لي فورم جينيرال ديال لي زانتيغرال، تو لي زانتيغرال اللي يمكن لكم يطيح في ليكزام. طيح فراكسيون خصك تجاوب عليها، طيح سينوس كوسينوس تجاوب عليها، طيح فراكسيون فيها السينوس والكوسينوس خصك تجاوب عليها. قلنا الا عرفتي السينوس والكوسينوس كتعرف الكوسينوس ايبربوليك وطونجونت ايبربوليك. اوكي، خلاص هادو فيهم شويه ديال لي تريك. دونك الا عقلتوا لي على هادي مزيان، ما عقلتوش عليها حتى نخدموا في التمارين بزاف. خصكم تعرفوا تخرجوا في لا فورم كانونيك وصافي. داكور، دونك نخليكم دابا نشوفوا نقدروا نديروا شي جوج حصص السيمانه الجايه ولا 3 كاع. دونك نقدروا نديروا 3 باش يعني نساليو نزيدو نخدموا بزاف ديال لي زانتيغرال، حيت بان لي ما كنخدموش بزاف ديال لي زانتيغرال لي زيكزارسيس بلوتو. دونك غادي نديروا حصص عاوتاني قبل المغرب تنشوف مع الوقيته وهكا ونرد عليكم. اوكي، يلا مرحبا، شكرا، يلا مع السلامه. واللي عنده شي اكزرسيس يحطوه في الجروب، يعني اللي عنده شي سيري مكوريجيه مثلا هكا باش تعاونوا كاملين. اللي عنده شي سيري مثلا خدمته بزاف ديال لي سيري مكوريجين، يعني داكشي مكوريجي مزيان مريديجي مزيان، بارطاجيوه بيناتكم باش هكا تخدموا الماكسيموم ديال لي زانتيغرال. واللي ما فهمش شي انتيغرال مثلا هكا ما عرفش كيدير يبدا، يحطوه في الجروب. حيت هاد لي زانتيغرال خصني نخدم تمارين بزاف، وتمارين بزاف خصكم تشاركوا بيناتكم كاملين، وكل واحد التادي ديالو، يعني كل واحد الا خدم التادي ديال الاخر راه غادي تكون عندك بزاف ديال الافكار. ما عمرك ما تلقى مشكل في لي زانتيغرال. ابري غادي ندوزو لي زانتيغرال جينيراليزي حيت الدراري عندهم امتحانات قربوا. بيان سور انا كيبان ليا اننا غادي يعني ما غاديش نخدموا بزاف ديال التمارين، نمشيو بهاد الوتيره هادي حتى نساليو الكور. ابري غادي فاش نرجعوا نخدموا لي زيكزام نبقى نخدموا كلشي. بزاف في اكزام كتلقى لي زانتيغرال، كتلقى لي زيكواسيون ديفيرونسيال، كتلقى لانتيغرال جينيراليزي. دونك من الافضل نحيدوا علينا هاد لي كور وهاد لي زيكزامبل، حيت نورمالمون هذا راه كنعتبروه بحال التي دي مي ماشي تي دي بصح ديال بصح. دونك فاش ندخلوا لي زيكزام نبقاو نرجعوا لهاد الشيء كامل اللي درناه. دونك لوبجيكتيف ديالي انا نحاول نساليو الكور علينا، نحيدوا علينا الكور. ابري نبقى نشدو بروبليم ديال الاكزام ونطريطيوه كامل، يعني لي بارتي ديالو كامل. دونك نتوما عليكم دابا غير تيريزيميو. اوكي، يلا نخليكم ليله سعيده. انتو غير الساعه 8.